السلام عليكم باشمهندسين ودكاترة تانية إعدادي. أهلا بكم يا باشمهندسين في الدرس الأول من الوحدة التانية، درس التحليل بإخراج العامل المشترك الأكبر. هنفتكر يعني إيه أصلا، يعني إيه العامل المشترك الأكبر في الدرس ده، وفي الوحدة ديت عامة هناخد شوية طرق كده إيه للتحليل. فلو أنت أول مرة تشوفني ما تنساش تشترك في القناة، وما تنسوش تعملوا اللايك الجميل بتاعكم عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من زمايلكم إن شاء الله. فيلا بينا يلا بينا نبدأ. طبعا قبل ما تخش في الوحده ديت يعني يا ريت تكون مخلص الوحده الاولى كويس جدا، وتكون تمام فيها عشان ما تبقاش مراكم حاجات عليك يعني. بس يلا بينا نبدا بسم الله. طيب الاول هفكرك بس يعني كنا ازاي بنحسب او بنطلع العامل المشترك الاكبر. ازاي كنا بنحسبه؟ بيتهيألي كنتوا بتاخدوه في من سنتين في سنه 6 ابتدائي. كنتوا بتاخدوا العامل المشترك الاكبر ازاي تطلعوه. والطريقه كان اسمها حساب عين ميم الف. طيب ازاي كنا بنحسب ان م الف؟ كتاب المدرسه هتلاقيه شارح لك ازاي بقى الطريقه. هتلاقيه بيقول لك مثلا هديك على مثال. انا عندي 27 وال 12 وبقول لك اوجد عين م الف للرقمين دول. فانا بعمل ايه؟ انا المفروض كل رقم فيهم هخليه عباره عن ارقام مضروبه في بعض، بس مش اي ارقام، لا، هخليها ارقام اوليه. يعني ايه اصلا رقم اولي؟ الرقم الاولي دوت هو رقم ما ينفعش اقسمه غير على نفسه وعلى الواحد. يعني مثلا هنيجي عند الاتنين، اتنين على الاتنين فيها الواحد، اتنين على الواحد فيها الاتنين. فانا فاهم؟ يعني الاتنين ما ينفعش اقسمها غير على نفسها وغير على الواحد. طيب مثلا التلاتة، تلاتة على التلاتة فيها الواحد، تلاتة على الواحد فيها التلاتة، تمام. لكن ما ينفعش اقسم التلاتة على الاتنين، يعني ما ينفعش اقسم التلاتة على رقم تاني غير نفسها وغير الواحد. فكده الاتنين والتلاتة اعداد اولية. طيب هنيجي عند الاربعة. مش الاربعة انا اقدر اقسمها على نفسها واقدر اقسمها على الواحد واقدر اقسمها على الاتنين؟ لو قسمت اربعة على الاتنين هيديني اتنين، فكده الاربعة مش اولي. طب نيجي مثلا اختار لي رقم، هنيجي نقول التمانية. برضو التمانية مش اولي عشان التمانية ممكن اقسمها على رقم تاني غير نفسها وغير الواحد، والرقم ده هو مين؟ هو الاتنين. وهو مين برضو؟ وهو اهو. يعني انا لو جيت دلوقتي مسكت الورقه وقلم معاك وقلت لك 8 على الاتنين هيبقى فيها الاربعه. لكن دي عشان تبقى اولي لازم ما تكونش فيها حاجه، لما اجي اقسم 8 على 2 يديني رقم كسر. فاهم؟ فمثلا مثلا هناخد السبعه، او ممكن ناخد الخمسه. 5 على الاتنين، قصدي 5 على الخمسه فيها الواحد، يبقى كده هي بتقبل على نفسها. وخمسة على الواحد فيها الخمسه. طيب هقدر اقول 5 على الاتنين مثلا فيها حاجه؟ لا. هقدر اقول 5 على التلاتة فيها حاجه؟ لا برضو. فكده ايه الخلاصه بتاعت العدد الاولي؟ ان هو رقم ما بيقبلش الاسم غير على نفسه وعلى الواحد الصحيح، او عدد لا يقبل القسمه الا على نفسه وعلى الواحد الصحيح. زي مين؟ زي الاثنين والثلاثه والخمسه والسبعه وال11 وال13 وهكذا. وهتلاقي عندك ال17. بس اي رقم يعني انت ما تحفظهمش. انت ممكن تحفظ بس لغايه ال11، ما تحفظش بعد كده. يعني ما تفضلش تحفظ بعد كده، لا، انت تكون فاهم بقى يعني ايه اصلا عدد اولي. يعني لما اجي امسكه كده هقدر اقسمه على لو عرفت اقسمه على رقم تاني غير نفسه وغير الواحد، يبقى ده كده مش اولي، يبقى كده مع السلامه. فانا هعمل ايه؟ هبدا بالاثنين. مش الاثنين اول رقم اولي؟ وعلى فكره يعني للمعلومه، الاثنين دوت العدد الوحيد اللي زوجي واولي في نفس الوقت. ماشي. ماشي. فانا هبدا بالاثنين واشوف بقى الاثنين ديت اقدر اضربها في ايه تاني فيديني 12. فاجي مثلا ال 12 هتبقى بتساوي 2 في 2 ب 4. 4 في كام تاني؟ اضرب في 2 تاني؟ لا، اضرب بقى في 3 عشان 4 في 3 بكام؟ ب 12. يبقى انا كده استخدمت اعداد اوليه عشان اجيب ال 12. طيب وال 27 هتبقى عباره عن ايه؟ ينفع كده انت بالعقل كده؟ مش 27 يعني انت قبل ما تكتب الارقام جرب كده في دماغك، قول كده مش ال 27 ديت لو انا قسمتها على 3 هيديني رقم؟ يعني لو قسمت ال 27 على 3 اهو، انت دلوقتي محتار قدامك الرقم ومحتار تبدا باثنين ولا الثلاثه او الخمسه، على يعني وهكذا. يعني محتار تبدا بانهي رقم اولي تبدا بيه تضربهم في بعض. فانت هتيجي تقوم ماسك الرقم اللي عندك ادي ال 27، تجرب تقسمها على الاثنين، اداني كسر، يبقى انا مش هبدا بالاثنين. اجرب اقسمها على الثلاثه كده اداني 9، يبقى انا كده هبدا بالثلاثه. يبقى هم ضارب 3 في 3 في 3. مش هو اداني 9؟ ادي 3 اهي، وادي 3 في 3. يبقى كده 3 في 3 في 3 بكام؟ ب 27. حلو حلو. ايه هنا المشترك ما بين الرقمين دول؟ ايه الارقام الاوليه المشتركه؟ الثلاثه هنا والثلاثه هنا. يبقى كده عين ميم الف بيساوي 3. طيب ناخد مثال كمان. بيقول لك ايه؟
بيقول لك اوجد عين م أ ل 16 و12. طيب ابدا بال 16. هاجي هنا زي ما قلت لك، تمسك الاله بتاعتك ادي 16، انا عندي اول رقم اولي الاثنين، فده اول حاجه بجرب عليها. على الاثنين اداني 8، يبقى انا كده هستخدم الاثنين، فاقوم جايب الاثنين في الثمانيه ديت عباره عن ايه؟ امسكها برضو 8 على الاثنين فيها الاربعه، يبقى 8 بتبقى الاسم على الاثنين، اقوم ضارب في 2 كمان 4 على الاثنين. طبعا الاربعه على الاثنين مش محتاج اكتبها على الاله، بس انا بوريك يعني الطريقه. فيها الاثنين اقوم ضارب في 2 كمان اللي هي دي، بدل الحاجه اللي عندي الرقم اللي عندي قبل الاسم على الاثنين اضرب في 2 كمان. اداني 2، 2 على الاثنين فيها الواحد، فقبلت الاسم على الاثنين فاضرب في 2 كمان، فكده 16 بقت عباره عن 2 في 2 في 2 في 2. طيب انت تفضل تستخدم طريقه الاله ديت، او هتفضل تستخدم اي حاجه من اللي احنا بنعملها دلوقتي من كتاب المدرسه اصلا، يعني من طريقه كتاب المدرسه هتستخدمها؟ لا، بس انا بس بفكرك بيها. ماشي ماشي، فانت مش لازم تكون متقنها قوي، بس يعني تكون عارفها، تكون عارفها. افترض مثلا جالك رقمين وانت ايه ما عرفتش تسلكهم بالطريقه اللي هنقولها ايه الصفحه اللي جايه دي، بس فعشان كده ايه لازم تكون فاهمها يعني. بس فاداني 2 في 2 في 2 في 2. طيب 12، امسك ال 12 بجرب على اول رقم زي ما قلت لك الاثنين، فاقوم قاسم على 2 بيساوي 6، يبقى انا كده هضرب اول حاجه ايه 2، اقوم حاطط 2 اهي. الست اقوم جايب الست على الاثنين فيها التلاتة، اقوم جايب الاثنين دي كمان اقوم ضارب في 2، اتبقى 3. هينفع اقسم 3 على الاثنين؟ لا، هيديني 1.5، فانا كده مش هقسم في 2، مش هضرب في 2. اقوم جايب التلاتة على التلاتة اللي هو تاني رقم اولي بيساوي 1، يبقى انا هقوم ضارب في 3. فكده بقى عندي 16 عبارة عن 2 في 2 في 2 في 2، وال 12 عبارة عن 2 في 2 في 3. اخد المشترك ما بينهم، مين المشترك؟ ادي 2 واحدة وادي 2 كمان. حلو حلو، يبقى كده المشترك كام؟ 2 في 2 بكام؟ ب4، يبقى ده عين م أ. طيب هنا في السؤال هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي اوجد عين م أ ل 48 و24. قلت لك بنعمل ايه اول حاجه؟ بمسك اهو اي رقم منهم مش هتفرق يعني، ماشي همسك ال 48 ادي 48 على 2، ده اداني فعلا 24، يبقى اول حاجه هنا 2 اهو، ركز بقى. في امسك ال 24 اللي طلعت لي من الاله دي اهو، ماسكها اهو على 2، اداني رقم فعلا 12، يبقى في 2. في امسك ال 12، 12 على 2 6، يبقى اضرب في 2 كمان. في 6 على 2 3 فعلا، ادي 2 كمان. في التلاتة بقى اللي طلعت لي في الاخر دي هقسمها على الاثنين؟ لا مش منطقي طبعا، هلاقي ان التلاتة مش هتقبل الاسم غير على التلاتة ايه اللي بعد الاثنين على طول، فهيديني 1، فهضرب في 3. فكده فعلا 2 في 2 في 2 في 2 في 3 هيبقى بيساوي 48. طيب ال 24 امسك مع اني لسه عاملينها يعني، امسك ال 24 اقسمها على الاثنين اللي هو اول رقم اولي عشان اشوف انا هبدا بانهي رقم. هيديني 12، يبقى دي 2 في 12 اللي هو انس بقى على 2 يساوي 6، في 6 على 2 يساوي 3، يبقى هضرب في 2 واقوم ضارب في 3. وفعلا الاختلاف هنا ما بينهم هيبقى بس مش ال 48 ضعف ال 24، 24 في 2 ب 48، يبقى فعلا الاختلاف ما بينهم هيبقى ايه؟ هيبقى في 2 واحده، فهتلاقي فوق 4 اتنينات وتحت 3 اتنينات بس. فكده ايه بقى؟ ايه المشترك ما بينهم؟ ادي 2 وادي 2 وادي 2، ده كده المشترك ما بينهم. يبقى عين م أ بيساوي 2 في 2 في 2 في كام بقى؟ تعالى احنا هنا كنا لسه هننسى حاجه اهي، مش انا عندي 3 اهي و3 اهي، دي كمان مشتركه. في 3 هيبقى بيساوي، تيجي تضرب هنا 2 في 2 في 2 في 3 بيساوي 24، يبقى ده عين م أ، ده العامل المشترك الاكبر ما بين الرقمين دول. طيب احنا هنستخدم الطريقه دي؟ لا والله مش هنستخدم الطريقه ديت، عشان اصلا يعني الحته اللي احنا عملناها ديت واخراج او اوجاد العين م أ ده بيبقى جزء بسيط من مساله التحليل اللي احنا هنستخدم فيها. هو الدرس اسمه ايه؟ اسمه التحليل باخراج العامل المشترك الاكبر، فده هيبقى جزء من المساله، فاحنا مش عايزين حاجه تعطلنا، فهنستخدم طريقه تانية اسرع. بس برضو في نفس الوقت الطريقه ديت مش صعبه، يعني الطريقه ديت مش صعبه، فانت ايه تكون عارفها برضو، ما تهملهاش يعني. بس هنستخدم ايه بقى؟ هنستخدم الطريقه بتاعت الكتاب الخارجي. هنا بيقول لك ايه في الطريقه دي؟ بيقول لك انا دلوقتي هديك نفس الثلاث امثله، نفس الثلاث ارقام اللي احنا كنا لسه بنستخدمهم يعني. اهو كنا بنستخدم ايه في اول مساله؟ كنا بنستخدم 27 و12،
هنا هنستخدم برضو ايه 27 و12 في اول مساله. فهنا التردد بنعمل ايه؟ بنشوف رقمين اضربهم في بعض لكل رقم فيهم. يعني ال 12 بيساوي كام مثلا؟ ال 12 ديت ممكن تبقى بتساوي 12 في 1، ممكن تبقى بتساوي 2 في 6، ممكن تبقى بتساوي 3 في 4. فافضل بقى اجرب بقى. فهو بقى ايه دي بتعتمد على ايه؟ بتعتمد على سرعه البديهه بتاعتك او سرعه الملاحظه بتاعتك. انت هتاخد بالك من ايه؟ يعني انت كده دماغك خدت بالك من ايه؟ فانت بتحاول تجيب دايما تخلي الرقم الاول حاجه في حاجه والرقم التاني حاجه في حاجه، بس يكون ما بينهم حاجه مشتركه. يعني مش 27 انا ممكن اعملها، مش 27 دي بتقبل الاسم على الثلاثه، يبقى انا اعملها 3 في 9. طب ال 12 بتقبل الاسم على الثلاثه، يبقى انا اعملها 3 في 4. طب انا لو كنت خليت ال 12 2 في 6 كنت هقدر اخلي ال 27 حاجه في 6 او حاجه في 2؟ لا، هي ال 27 ولا بتقسم على الاثنين ولا بتقبل الاسم على الاثنين ولا بتقبل الاسم على السته. فعشان ما توهكش وعشان ما تحسش انك تايه، جرب. انت هتجرب في الطريقه دي، هتجرب. بس كل لما تجرب يعني ايه تستنتج اسرع او تتوقع الرقمين الصح الاوليين اسرع، يبقى انت كده تمام. فال 12 هتبقى بكام في كام؟ هتبقى 3 في 4. اصلا من كتر الحل وكتر الحل الاسئله اللي زي دي وكتر حل اسئله التحليل، انت دماغك يعني خلاص هتتعود. انت خلاص هتبقى حفظت الارقام، ايه العامل المشترك ما بينهم الاكبر. هتبقى مش حفظت، هتبقى فهمت ازاي تطلعه بسرعه. بس فتيجي هنا ال 12 عباره عن كام؟ هنفترض مثلا ان هي عباره عن 3 في 4. ادي اول ايه افتراض. طيب ال 27 انا عايز اخليها 3 في حاجه او 4 في حاجه عشان يبقى نفس الارقام اللي فوق. فهاجي هنا اقوم قايل ايه؟ 27 على 3 فيها التسعة، يبقى 3 في 9 ب 27. يبقى قوم جايب هنا 3 في 9. طيب ايه المشترك ما بينهم؟ التلاتة. هو ده كده العامل المشترك الاكبر؟ لا، لسه في حاجه اتاكد منها. اعمل ايه؟ اقوم واخد الرقمين التانيين واقوم حاططهم في نسبه على بعض 4 على 9. ديت كده الاربعه على 9 كده في ابسط صوره. هو يعني ايه في ابسط صوره؟ يعني ايه في ابسط صوره؟ يعني مفيش فوق حاجه اقدر اختصر فيها وتحت. يعني الاربعه، التسعة على الأربعة فيها الحاجة؟ لا، ده التسعة على الأربعة هيبقى فيها واحد وشوية كده، ولا يعني اتنين وشوية، اتنين وربع. فانا كده التسعه مش هقدر اقسمها على الاربعه، يعني فاهمني، ما ادتنيش رقم صحيح. فبدل ما فيش حاجه وفوق وتحت اقدر اختصر عليها، يبقى كده ايه؟ يبقى كده ديت في ابسط صوره، يبقى صح. يبقى عين م الف بيساوي 3. طيب لو ما كانتش ديت في ابسط صوره، يبقى دوت مش عين م الف. يبقى انا هرجع اجرب تاني رقمين غير دول. طيب نخش على ايه ال 16 وال 12 تفهموها اكتر. طيب ال 12 احنا لسه قايلين هي عباره عن كام في كام؟ 3 في 4. طيب اجرب ال 3 في 4 وال 16. يعني انت ايه من قول معايا اسمها ايه؟ من عينك كده. يعني انت عينك هي اللي هتلاحظ، عينك هي اللي هتاخد بالها. لقيت ال 12 وال 16. طب ما انا عارف ان ال 12 ديت عباره عن 3 في 4، وعارف ان ال 16 عباره عن 4 في 4. تمام، ده كده ما بينهم 4 و4 مشترك، والتلاتة على الأربعة في أبسط صورة. يبقى أنا كده تمام، يبقى الأربعة هي العامل المشترك الأكبر. ما هو 3 على 4 اللي هم دول الرقمين التانيين دول كده في ابسط صوره، صح. يبقى تسال نفسك انت كده، انت بتكلم نفسك وانت كمان بتكلمي نفسك في المساله. عشان تحل اي مساله رياضه لازم، يعني مساله رياضه صح، لازم تكلم نفسك. طب انت ما كلمتش نفسك وفضلت باصص للمساله وهي بصلك، ولا هتتقدم ولا بص هتعمل اي حاجه. تفضل انت قدام المساله والوقت بيعدي بتاع الامتحان، وانت طبعا فاكر ان انت معاك من هنا لغايه السنه الجايه بتحل في الامتحان عادي، وتلاقي الساعتين خلصوا وروحت بيتكو انت ما حليتش حاجه في الامتحان وتجيب صفر في الاخر. طب على ايه؟ انت كلم المساله عشان تعرف تحل. طيب فهنا قلنا الاربعه مشترك، والثلاثه على الاربعه في ابسط صوره، يبقى الاربعه هي العامل المشترك الاكبر. طيب السؤال الثالث بتاع ال 24 وال 48 هيتحل ازاي؟ امسك ال 24 او مفكر كده، ال 24 عباره عن كام في كام؟ هوريك بقى ان انا ممكن اصلا اختار يعني توقعي يبقى غلط في الاول، فهضطر اتوقع تاني. طب وفيها عادي، واحنا مش حرام يعني انك تغلط في الاول. يعني انت مش هتبقى متقن الموضوع من اول 3 4 5 مسائل 10 مسائل حتى. لازم تحل الواجب كله، لازم تبقى يعني حليت الواجب كله بايدك عشان تبقى متقن الكلام ده. طيب ال 24 مثلا واحد هيجي يقول لي عباره عن 4 في 6. 4 في 6. طيب هاجي اقول له بقى انا عايز ال 48 كمان عباره عن 4 في حاجه او 6 في حاجه. فهيجي يقول لي ده ال 48 والله لو جيت قسمتها على الاربعه انت بقى، ما انت بقى انت مش عارف هي كام في كام، وانا كمان مش عارف هي كام في كام. فانا جيت ال 24 قلت هي 4 في 6 دي انا عارفها. طيب ال 48
اقوم جايب ال 48 اقوم قاسمها على الاربعه اللي هي فوق ديت، هيديني كام؟ هيديني 12. يبقى كده ال 48 بتساوي 4 في 12. طيب اجي هنا لقيت مين مشترك؟ لقيت الاربعه، فجيت واحد على طول قام اتسرع قام قال لي عين ميم الف بيساوي 4. يعني واحد جه على طول ايه قام قال لي ايه؟ يبقى عين ميم الف بيساوي 4. قلت له لا شاطر حبيبي، شطور شطور شطور، انت كده الصح، انت كده صح. وده اصلا ايه؟ بيج زيرو او زيرو كبير. ليه بقى؟ ليه عين ميم الف مش الاربعه المشترك ما بينهم؟ عشان انا قلت لك في شرط مهم جدا قبل ما تاخد المشترك ما بينهم وتقول لي ان هو عين ميم الف العامل المشترك الاكبر. قلت لك ايه هو الشرط؟ قلت لك تبص لي على الرقمين التانيين، هما كده في ابسط صوره ولا مش في ابسط صوره؟ هو 6 على 12 في ابسط صوره؟ واحد هيجي يقول لي لا فعلا تصدق ده مش في ابسط صوره. هقول له جدع عرفتها لوحدك ولا ايه؟ هيقول لي اه عرفتها لوحدي خدت بالي. فواحد هتقول لي ايه؟ ما هي فعلا ان لو قسمت فوق على الستة هيبقى فيها الواحد، ولو قسمت تحت على الستة هيبقى فيها الاتنين. فكده ابسط صورة اللي هي مين؟ اللي هي النص. يعني 6 على 12 طلعت مش في ابسط صورة. اقول لها جدع، يبقى انت كده صح. يبقى كده ده معناه ايه؟ معناه ان عين ميم الف مش بيساوي 4. معناه ان انا ايه؟ ارجع افكر تاني في المسألة. طيب افكر ازاي؟ اخد له ال 24 واقوم ماسك ال 48 بتساوي كده الأربعة والستة والأربعة والاتناشر مش هينفعوا معايا. طيب ألاقي أرقام تانية إزاي؟ أقوم جاي مش الأربعة وعشرين عبارة عن واحد في 24؟ واحد في 24. طب ال 48 عبارة عن 2 في 24؟ يا سبحان الله، الاتنين ضعف بعض، يعني ال 48 ضعف ال 24 أصلا. 2 في 24. جميل جميل، إيه المشترك ما بينهم؟ ال 24. يبقى عين ميم الف بيساوي ايه؟ قبل ما تقول لي عين ميم الف بيساوي ايه قول لي الشرط عشان تبقى ماشي تمام. عشان ايه؟ ما كده هنتعب. انت قول لي الشرط عشان ما تلخبطش نفسك. يعني حاول ايه تبقى عامل لنفسك خطوات كده، ما تعديش على خطوه غير لما تكون خلصتها. انت دلوقتي لقيت المشترك 24، اسال نفسك الشرط موجود؟ الشرط اتحقق؟ قول لي اه الشرط اتحقق، يبقى ايه؟ يبقى عين ميم الف بيساوي 24. طب الشرط ما اتحققش، ارجع اشوف رقمين تانيين. طيب الشرط دوت عباره عن ايه؟ هو واحد على الاتنين، دي كده في ابسط صوره؟ فعلا في ابسط صوره. ايه اللي عرفني؟ انا مش هقدر اقسم فوق وتحت، يعني مفيش فوق وتحت حاجه مشتركه اقسم عليها. زي الواحد على زي 6 على 12 كده، كان في فوق 6 وتحت 6، فقسمت على 6 فوق و6 تحت اداني ايه؟ اداني واحد على الاتنين. لكن الواحد على الاتنين كده في ابسط صوره يبقى عين ميم الف يساوي كام؟ يساوي 24 الرقم المشترك. يبقى ده كده فعلا العامل المشترك الاكبر. طيب اديك بقى ايه شويه ملحوظات كده اهوت وتريكات مهمه على ازاي تطلع العين ميم الف كده ايه في بعض الحالات ايه الشاذه، يعني اللي هي الحالات ايه اللي تطلع فيها العامل المشترك الاكبر بسرعه. زي ايه؟ زي مثلا بقول لك ايه، لو عندي عددين فيهم عدد بيقبل الاسم على العدد التاني. يعني ايه؟ يعني ايه؟ هو انا دلوقتي لو عندي، مش انا كان عندي اول سؤال، تعال اوريك ايه مثلا. لا ما كانش، ما حليناش سؤال بالشكل ده. يعني لو عندي مثلا 24 و12 ماشي، مش ال 24 بتقبل الاسم على ال 12؟ تعالى كده نجرب. ادي شرطة الكسر 24 على 12 فعلا بتقبل الاسم عليها، بتساوي 2. يبقى كده العامل المشترك الاكبر ده بيساوي ايه؟ بيساوي العدد الصغير فيهم. يبقى كده العامل المشترك الاكبر بيساوي ايه؟ بيساوي 12. طب تعالى تاني مسألة تانية. بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عندي 21 و7. هقول لك على حاجة. انت تفهم ايه من الكلام اللي انا بقول لك عليه ده؟ انت دلوقتي عينك ما خدتش بالها ان ال 21 بيبقى الاسم على السبعه. عينك ما خدتش بالها، كلنا عادي يعني ساعات ممكن ما تلاحظش بسرعه، مع ان انا عايزك تبقى بتلاحظ بسرعه. لان دي هتبقى عباره عن ايه؟ حته صغيره جدا من المساله بتاعتك، فانت من مصلحتك انك تخلص الحته الصغيره دي بسرعه. لان انت لو عملت الحته الصغيره دي بسرعه انت خلاص تخلص مسالتك بسرعه. طب انت طولت في الحته دي هتفضل تطول في المساله بقى، وانا مش عايز كده، انا عايزك تنجز. انت لو انجزت هتسيب مساحه باقيه لباقي الامتحان، لان المساله دي ما بتبقاش صعبه. فانت كل التركيه في العامل المشترك الاكبر، عرفت تطلعه صح هتحل المساله صح. طب امتى تعرف تطلعه صح؟ من كتر الحل. من كتر الحل تكتسب خبره ايه؟ انك تعرف تطلعه على طول بدماغك، تقوم قايل اه ده ال 21 فعلا ايه؟ تبقى الاسم على السبعه، 21 على السبعه فيها الثلاثه.
يبقى كده ايه العامل المشترك الاكبر ايه؟ هو العدد الصغير فيهم. السبعه اصغر ولا 21؟ السبعه، يبقى العامل المشترك الاكبر هو السبعه. طيب اجي هنا لقيت عندي 32 و8. طيب انا دلوقتي ما خدتش بالي، اعمل ايه؟ ما فيش اسهل من الاله اهو. همسك الاله 32 على 8، لقيت ان في 4، فلقيت ان دوت بيبقى الاسم على ده، يبقى العامل المشترك الاكبر هو الثمانية. من غير بقى ما تفكر، من غير بقى ما تفضل تشوف دوت بيساوي كام في كام وده بيساوي كام في كام، لا، هي الطريقه ديت تمام. بس ديت مش في كل الارقام، ده دوت بس في حاله ايه؟ ان الرقم بيبقى الاسم على الرقم الثاني. طب انت تعمل ايه بعد كده؟ اي رقمين تشوفهم او اي يعني اي رقمين تشوفهم يقول لك هات لي العامل المشترك الاكبر، تعمل ايه؟ تاخدهم وتقسمهم على بعض على الاله، تقسم الكبير على الصغير. اداني رقم صحيح، يبقى كده ده بيقبل الاسم على ده، يبقى العامل المشترك الاكبر هو الرقم الصغير. طيب اداني رقم تاني، لا، ارجع بقى احل بالحل بتاعنا العادي خالص، اللي هو ده، اللي هو الحل بتاع الكتاب الخارجي ده. كنت بشوف ده بيساوي كام في كام، واشوف البسط ده، البسط على المقام ده، يعني الاربعه التسعه ديت كده في ابسط صوره ولا لا. في ابسط صوره يبقى ايه؟ يبقى الرقم المشترك هو ايه؟ هو العامل المشترك الاكبر. طيب لو عندي عددين ورا بعض، يعني ايه ورا بعض؟ 5 و6، 6 و7، 7 و8، 99 و100، المهم ان رقم وراه الرقم التاني مش صعبه دي يعني، مش صعبه. 101 و102 كده يعني. دي بقى ايه؟ باينه للي ما بيشوفش يعني، دي باينه يعني، دي مش محتاجه حاجه، واحد واتنين. فكده ايه العامل المشترك الاكبر بيساوي ايه؟ بيساوي واحد، لان انا مش هعرف اجيب ما بينهم عامل مشترك اكبر، مش هعرف اصلا اجيب ما بينهم عامل مشترك. هو انا لو عندي الخمسه والسته هاخد ايه مشترك ما بينهم؟ مفيش. فاهم يعني؟ مفيش، صعبه. بقى عندي رقم زوجي ورقم فردي، صعبه قوي ان انا صعبه، هي صعبه وخلاص. مش هعرف الصراحه اقول لك ازاي اجيب ما بينهم، لان هو مفيش ما بينهم عامل مشترك اصلا. بس فهو انت ايه؟ تبقى عينك برضو لماح، اول ما تشوف عددين ورا بعض يبقى دوت كده عامل المشترك الاكبر ايه؟ واحد. طيب دي بتيجي بقى في اكمل، بتيجي في الاخطر كتير كده يعني، بيشوفك ايه مصحصح ولا نسيت يعني. فانا الستة والسبعة العامل المشترك الاكبر من غير تفكير ايه؟ الواحد. 19 و20 الواحد. 999 الف ومليون الواحد. بس ماليش دعوه الارقام هو جابها لي ايه، المهم ان هم ورا بعض، ورا بعض يبقى العامل المشترك الاكبر الواحد. طيب لو عندي عددين بقى اوليين، مش انا لسه قايل لك الاعداد الاوليه اللي هو الرقم اللي ما بيقبلش الاسم غير على نفسه وعلى الواحد الصحيح؟ الاتنين، التلاته، الخمسه، السبعه، ال11، 13، 17، 19، وهكذا. طيب يبقى عين ميم الف بيساوي ايه؟ بيساوي واحد برضو. طيب فمثلا جيت قلت لك الخمسه والسبعه، انا فعلا مش هعرف اطلع عامل مشترك ما بين الخمسه وعامل مشترك ما بين يعني الخمسه والسبعه، مش هعرف اطلع حاجه ايه تنفع تبقى عامل مشترك ما بينهم. فكده العامل المشترك الاكبر بواحد. ال11 وال17 يبقى العامل المشترك الاكبر بواحد. ال الايه ممكن نقول ال17 وال19 عين ميم الف يساوي واحد. تمام تمام. يبقى احنا كده خلصنا ايه؟ الحته بتاعت العين ميم الف العامل المشترك الاكبر. دي حته مهمه جدا في الدرس الصراحه، لازم تبقى ايه عارفها، عشان دي هتبقى يعني هو بيلعب اصلا في المسائل على دي يعني. هو إيه المسألة عندك بتبقى ايه؟ تحليل وبتاع، بس التحليل دوت واقف برضو ايه على العامل المشترك الاكبر، فيفضل بقى يلخبطك في الاختيارات، يجيب لك 4 اختيارات شبه بعض مختلفه بس في العامل المشترك، ويشوفك انت عرفت تطلعه صح ولا ايه، ولا طلعته غلط. طيب اولا كده لازم نكون بنفرق ما بين لما يجي يقول لي طلع لي العامل المشترك الاكبر للحدين دول، ولما يجي يقول لي حلل باخراج العامل المشترك الاكبر. طب ايه الفرق؟ الفرق ان هو لما يجي يقول لي العين ميم الف يبقى انا هطلع له العامل المشترك ما بين الاكبر ما بين الحدين دول، لكن لما يجي يقول لي حلل ديت يعني انا هحل يعني ايه؟ هحل باستخدام العامل المشترك الاكبر. طيب هوريك دي وهوريك دي وهتفهم مع يعني هتفهم مع يعني قصدي بالحل. هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عندي 7 a تربيع b و21 a اس 3 b اس 4. بيقول لي هات لي عين ميم الف للكلام ده. طيب ايه اول حاجه لفتت نظري؟ الرقم. اول حاجه تبص عليها الارقام.
قسم كده ايه شغلك، طلع العامل المشترك ما بين الارقام لوحدها وبعد كده ما بين الرموز لوحدها. طيب السبعة وال21، مش انا لسه قايل لك لو عندي رقمين رقم بيقبل الاسم على التاني يبقى العامل المشترك الاكبر الرقم الصغير؟ طب انا ما خدتش بالي ان ال21 بيقبل الاسم على السبعة. اول حاجه لما تشوف رقمين وبيقول لك طلع العامل المشترك الاكبر تعمل ايه؟ امسك آلتك الجميله، شرطة الكسر، الرقم الكبير اهو، الرقم الصغير اهو، اداني 3، سبحان الله بيقبلوا الاسم على بعض، يبقى كده العامل المشترك الاكبر ايه؟ 7. يبقى قوم قايل له 7 عين ميم الف بيساوي 7. والرموز بقى باخد ما بينها عين ميم الف ازاي؟ باخد الرمز اللي الاس بتاعه اصغر. يعني دلوقتي انا عندي هنا a اس 2، a اس 3، هاخد a اس 2، b اس 4 هاخد b. كده انا طلعت له العامل المشترك الاكبر بين الحدين دول. طب انا كده حللت؟ لا ما حللتش. طب هحلل امتى؟ لما يطلب مني تحليل بعديها على طول بسؤال، ما تستعجلش يعني. طيب اداني 3 حدود، دي فاصله ها، اداني 3 حدود وقال لي طلع لي ما بينهم العامل المشترك الاكبر. قلت له سهله بسيطه، هعمل ايه؟ هقول له عين ميم الف بتساوي، اول حاجه قلت لك ايه؟ بص على الارقام، ادي 18 12 6. طيب اعمل ايه انا؟ اعمل ايه؟ هاجي افكر، انا عندي 3 ارقام هقدر اقسمهم على بعض هنا؟ لا. طب اقول لك على حاجه، قول لي كده الستة دي عباره عن ايه؟ مش عباره عن 6 في 1؟ طب ال 12 انت في عقلك بقى بتعمل الكلام ده، الستة دي عباره عن ايه؟ 6 في 1، تمام. ال 12 عباره عن ايه؟ ده اللي يعني اللي خلاني اخد بالي، ما هو احنا معلش يعني احنا ايه، اكيد انت فاهم ان ال 12 ايه؟ 6 في 2، ال 18 6 في 3. طب انت ما خدتش بالك؟ جرب امسك، هو مش ده اصغر حاجه؟ ال 12 على الستة فيها الاتنين، يبقى كده ال 12 عباره عن 6 في 2. 18 على الستة فيها التلاتة، يبقى كده 6 في 3 بتساوي 18. تمام، عملت الكلام ده في عقلك صح؟ صح. ايه الحاجة المشتركة ما بينهم؟ الستة. طب ده كده العامل المشترك الأكبر. أتأكد ازاي؟ أقوم قايل الواحد إلى الاتنين إلى التلاتة، هما كده التلاتة في أبسط صورة؟ في أبسط صورة. ايه اللي خلاني أعرف إن الواحد على الاتنين والاتنين على التلاتة والواحد على التلاتة هما التلاتة في أبسط صورة؟ يعني ايه؟ يعني مفيش رقم من الاخر مشترك ما بينهم اقدر اخده عامل مشترك تاني. فكده عين ميم الف بيساوي ايه؟ بيساوي 6. يبقى انا كده خلصت من الارقام وخدت 6 عين ميم الف. طيب على فكره الثلاث ارقام دول بيمثلوا انهي تريكايه عندي، اللي هي كانت التريكايه الاولى لما انا قلت لك ايه؟ لو عندي عددين فيهم عدد بيقبل الاسم على التاني، ما انا ال 12 بتقبل الاسم على الستة وال 18 بتقبل الاسم على الستة، فكده ايه؟ العامل المشترك الاكبر بينهم ايه؟ بينهم الستة بس. وانت مع الوقت والله صدقني ومع الحل كتير هتعرف تطلع الكلام دوت من غير ايه؟ من غير مجهود ومن غير الكلام اللي احنا بنعمله ده كله، هتبقى بدماغك كده على طول ايه؟ عملتها يعني. طيب ابص على ايه؟ ابص على الرموز، اكس تربيع، اكس تكعيب، اكس. مين اصغر واحده؟ اكس. خد اصغر اس عندك. واي تربيع، واي، يبقى مين اصغر واحده؟ واي. يبقى ده كده ايه؟ ده كده عين ميم الف للثلاث حدود دول. طيب كده بقى للسؤال بقى بتاع ايه؟ بتاع حلل باخراج العامل المشترك الاكبر. عين ميم الف وجي قام اداني 4 اكس واي تكعيب زائد 12 اكس تكعيب واي. طيب ايه اللي بيخليني اعرف ده حد ولا مش حد؟ علامة الزائد والناقص. فكل زائد وناقص بتفصل ما بين حدود، يبقى ده كده حد وده كده حد تاني خالص. يبقى ما في يعني ايه؟ الضرب يعني مش حد، الضرب دوت مش حد. يبقى مين اللي بيفرق؟ الزائد والناقص. فانا لو عندي 6000 حاجة مضروبة في بعض برضو نفس الحد، لكن لو عندي 4 زائد 5 زائد 3 زائد 2 زائد 1 ده حد وده حد وده حد وده حد وده حد. تمام؟ تمام. طيب الأربعة وال 12 أنا عايز أعرف هما مين فيه عايز أطلع العامل المشترك الأكبر ما بين الاتنين دول. أعمل إيه؟ أول حاجة قلت لك، أول حاجة بدل هما مش رقمين ورا بعض يبقى العامل المشترك الأكبر مش هيبقى الواحد، وبدل هما بدل هما مش رقمين أوليين
يبقى العامل المشترك الاكبر مش هيبقى واحد. يبقى ايه؟ يبقى امسك الرقمين واقسمهم على بعض. انا عندي التريكات التالتة بقى، اجرب التلات تريكات عندي ولا واحده فيهم يبقى حل عادي. طيب واحده منهم يعني كتر خير اللي حاطط المساله. يبقى 12 على 4 بيساوي 3. انا اللي حاطط المساله يعني كتر خير. بهزر. ماشي. ف 12 على 4 فيها كام؟ فيها التلاتة. يبقى كده ايه؟ ال 12 بتبقى الاسم على الاربعه، عدد منهم بيبقى الاسم على التاني. يبقى العامل المشترك الاكبر بين الرقمين دول ايه؟ الرقم الاصغر فيهم، الرقم الاصغر اللي هو الاربعه. انا هنا ما بطلعش عامل مشترك اكبر بس، انا هنا هحلل بقى. فمش هقوم قايل له ع م ا بيساوي 4، لا، هحلل بقى. احلل ازاي؟ انا خدت الاربعه صح؟ لسه الرموز ما بصيتش عليها. عندي هنا اكس وعندي هنا اكس تكعيب. اخد مين؟ اخد الصغير اكس. عندي هنا واي تكعيب وهنا واي، اخد الصغير واي واقوم فاتح قوس كده. تمام. ايه القوس ده؟ ده اللي انا هكمل بقى، مش انا. بص هو يعني ايه؟ يعني انا خدت عامل مشترك. يعني انا عندي، نفترض ان انا عندي بيتزايه وهاخد منها قطعه. ده لا، ده يعني حته من البيتزايه. فمين اللي اتبقى؟ باقي البيتزايه. مثلا لو خدت ربع البيتزايه هيتبقى 3/4 البيتزايه. ففهمني، ده اللي انا هكتبه جوه القوس بقى. فانا دلوقتي انا عندي حدين خدت منهم عامل مشترك، من اسمه كده عامل مشترك، يعني حاجه موجوده هنا وموجوده هنا. فانا لما اخد من الحد ده حته ومن الحد ده حته، اشوف بقى اللي اتبقى لي في الحد ده واللي اتبقى لي في الحد ده وهكتبهم هنا. طيب انا خدت 4 اكس واي، ده العامل المشترك الاكبر. مين قال لي كده؟ لقيت ان ال 12 وال 4 بينهم عامل مشترك 4، والاكس لقيتها هي الاصغر فخدت اكس، والواي لقيتها برده هي الاصغر فخدت واي. اجي عند الحد الاول، اجي اقول له انت كنت 4 اكس واي تكعيب، خدت منك 4 اكس واي. فانا لما اخد منه 4 الاربعه راحت، لما اخد منه اكس الاكس راحت، خلاص ما بقاش فيه ولا 4 ولا اكس. وهو عنده واي تكعيب وانا خدت منه واي، يعني هو عنده واي اس 3، انا خدت منه واي واحده، هيتبقى لي واي اس 2. الاشاره زي ما هي زائد. هاجي هنا ال 12 خدت منها 4. هاجي ايه؟ يعني لما تيجي تاخد عامل مشترك اقسم. يبقى 12 على ال 4 فيها التلاتة، هيتبقى لي 3. انا خدت من ال 12 خدت منها ايه؟ 4. ف 12 على 4 يعني مش خدت منها 4 ان انا خدت منها 4 واتبقى لي 8، لا. انا العامل المشترك يعني انت تقسم الحد اللي عندك على الحد اللي انا خدته عامل مشترك. ف 12 على 4 فيها التلاتة. خدت من الاكس تكعيب اكس، اكس تكعيب على اكس فيها اكس تربيع، فكده اتبقى لي ايه؟ اتبقى لي اكس اس 2. خدت من الواي واي، فكده مش ما اتبقاليش حاجه. فانا كده ايه؟ انا كده فعلا حللت باستخدام العامل المشترك الاكبر. تمام. حل معايا المساله اللي انا هخلصها، وقف الفيديو وامسك المساله جرب تحلها انت بايدك. بعد كام مساله كده اهوت ايه؟ تحل معايا. ماشي. ايه فايده الكلام ده؟ ان انت ايه؟ ايدك تاخد على الخطوات والكلام يركز في دماغك اكتر. بيقول لك ايه؟ بيقول لك حلل باخراج العامل المشترك الاكبر. 8a b تربيع زائد 10a تربيع b. هاجي الاول حاجه، ال10 وال8 عددين ورا بعض؟ لا. يبقى كده العامل المشترك الاكبر مش الواحد. ال10 وال8 اوليين؟ لا. 10 على ال8 فيها حاجه؟ تعال نجرب. 10 على ال8 لا، ما فيهاش حاجه، ده فيها 5 على 4. يبقى ايه؟ يبقى برده ولا تركه من الثلاثه اللي احنا خدناها. طيب اجي هنا بص، مش ال8 عباره عن 2 في 4؟ ال10 عباره عن 2 في 5 فعلا. ايه المشترك ما بينهم؟ الاتنين. طب اتاكد منين؟ تعالى هنا 5 على 4 ده في ابسط صوره، فعلا في ابسط صوره. يبقى كده المشترك ايه؟ 2. طيب ايه وايه تربيع؟ ايه وايه تربيع، مين الاصغر؟ الايه. بي تربيع بي، مين الاصغر؟ البي. اقوم فاتح القوس بتاعي، انا كده خدت العامل المشترك الاكبر، افتح القوس. 8 ايه بي تربيع، مش انا خدت من ال 8 2 اتبقى لي 4. 8 على 2. بص انت خدت عامل مشترك، اقسم الحد اللي انت بقى خلاص اللي عندك عشان تعرف اتبقى لك. فانت تقسم الحد اللي عندك على العامل المشترك تعرف ايه اتبقى لك. فانا عايز اعرف الارقام اللي اتبقت لي. 8 على 2 فيها ال 4. 8 على 2 فيها ال 4. ايه على ايه؟ ما انا كان عندي ايه واحده خدتها اصلا، انا خدتها في العامل المشترك. فايه على ايه فيها الواحد، فمش هكتب هنا ايه. بي تربيع على بي فيها البي، الاشاره زائد. 10 على 2 فيها الخمسه. ايه تربيع على ايه؟ كان عندي ايه تربيع، ايه اس 2. يعني ايه اس 2 او ايه تربيع؟ يعني ايه في ايه، قسمتها على ايه هيتبقى لي ايه واحده. كان عندي بي وانا اصلا خدت بي، فانا كده مش ما اتبقاليش حاجه تاني. يبقى التحليل ايه؟ التحليل 2 اي بي 4 بي زائد 5 ايه.
هتلاقي دوت في الاختيارات مثلا لو هو عندك ايه اختار ولا حاجه. طيب السؤال التالت بيقول لك ايه برضو نفس الكلام، بيقول لك حلل باخراج العامل المشترك الاكبر، اداني كام حد؟ واحد هيجي يقول لي اداني 6000 حد، لا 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 ازعل. ده كام؟ تعرف منين الحدود؟ الزائد والناقص، ادي ناقص وادي زائد، يبقى انا عندي 3 حدود، ادي 1 ادي 2 ادي 3. طيب احل ازاي؟ قلت لك ببص على الارقام، اول حاجه عندي 5 و10 و15، حاجه لفتت نظري كده، 5 في 1، 10 5 في 2، 15 5 في 3. فلقيت ان انا الثلاث ارقام، الرقمين الكبار بيقبلوا الاسم على الرقم الصغير، يبقى انا عندي مين العامل المشترك الاكبر؟ اصغر رقم فيهم. مين اصغر رقم؟ الخمسه. ادي 5. عندي هنا اكس تكعيب، وعندي هنا اكس تربيع، وعندي هنا اكس تربيع. مين الصغير؟ الاكس تربيع. عندي هنا واي تربيع، واي تربيع، واي، يبقى اخد واي واقوم فاتح القوس بتاعي. انا خدت من اول حد، بص حد في يعني بص على حد انا خدت من اول حد 15 على 5 فيها الكام؟ فيها التلاتة. اكس اس 3 على اكس اس 2 فيها الاكس. واي اس 2 على واي فيها الواي. ادي كده اول حد واقوم حاطط ناقص. 10 ابص على الحد التاني بقى، 10 على 5 فيها كام؟ فيها الاتنين. اكس تربيع على اكس تربيع فيها الواحد مش هكتبه. واي تربيع على واي فيها الواي. تمام معايا لغايه هنا دلوقتي؟ يعني انا حاسس ان الدنيا تمام الحمد لله، مفيش حاجه صعبه. بس فكمل، لو انت حاسس ان الدنيا صعبه حاول ترجع بس ايه 3 دقايق لورا، شوف احنا اصلا بنفكر ازاي. يعني انا بحاول اشرح كله زي بعضه، يعني لسه لغايه دلوقتي ما استخدمتش ايه يعني، ما شرحتش او ما حلتش على ان انت خلاص ايه بقيت خلاص شربت الدنيا فايه، فانا بحل معاك عادي. لا انا لسه بشرح كله زي بعضه، كل المسائل زي بعضيها. فهنا ايه بنعمل ايه؟ بنخلص حد تبص على الحد تقسمه على ده تطلع الحد الجديد. طيب هنا زائد 5 على الخمسة، بص انا بعمل ايه اهو، 5 على الخمسة فيها الواحد. الواحد انا ما بكتبوش بس انا كتبته عشان انت تبقى واخد بالك. اكس تربيع على الاكس تربيع فيها الواحد برضو مش هكتبه بقى خلاص. واي على واي فيها ايه؟ فيها الواحد. يبقى انا لو جيت خدت بالك انت 5 اكس تربيع واي هي اصلا العامل المشترك الاكبر، فالحد ده كله على الحد ده كله فيه ايه؟ فيه الواحد، فانا بكتب ايه؟ بكتب واحد. طيب في ناس تيجي والله العظيم بيحصل، يعني بيحصل وبيودوا المساله خلاص المساله بتتحسب غلط. ايه اللي بيحصل؟ بيحصل ان هو يبقى شاف لي ده 5 اكس تربيع واي، 5 اكس تربيع واي، يقول لك اه ده راح ده مع ده وينسى يكتب الواحد. فهو المساله بتاعته او المساله عنده في دماغه خلصت لغايه هنا، خلصت لغايه 3 اكس واي ناقص 2 واي، هي كده خلاص خلصت عنده، خلاص ما تجيش تكلمه في الواحد ده. خلاص بقى انت اللي غلط، فاهم؟ مش هو اللي غلط. طب ليه؟ يعني دلوقتي انا عندي حاجه على حاجه بواحد، مش معنى ان انا معايا حاجه ومعايا نفس الحاجه ان هم طاروا مع بعض، لا طاروا ديت في البيت. ماشي يبقى 5 اكس تربيع واي على 5 اكس تربيع واي يساوي ايه؟ يساوي واحد. فما تنساش الواحد دوت عشان مهم جدا. واهو ها ماشي. بيقول لك ايه؟ بيقول لك حلل باخراج عين ميم الف، برضو نفس الكلام، ما احنا ورانا حاجه؟ مش ورانا حاجه. 10 اكس واي ناقص 8 اكس زد. بس هنا في حاجه مهمه جدا بقى، ايه يعني نسيناها؟ ايه هي؟ لسه ما كملناش المساله فوق، لسه ما خلصتهاش، لان قبل ما انقل على المساله اللي بعدها، او انت اصلا لازم تبقى واخد بالك بقى، ما انت عندك ايه المساله اهي. لقيت ان انا الواي قررت هنا وهنا، فانا ممكن اخد عامل مشترك تاني. ما هو حلل باخراج العامل المشترك ديت، يعني تفضل تاخد له في عامل مشترك في عامل مشترك لغايه لما ايه؟ لغايه لما توصل لابسط صوره. فدي هنا ال 5 اكس تربيع واي زي ما هي، تفتح القوس بتاعك. انا هنا بقى بص على ايه بقى؟ ابص على دول الحدين دول، تعالى بالاسود اهو، الحدين دول، لان لقيت ما بينهم الواي مشترك، فانا فتحت القوس صح. تعالى اهو، هاخد الواي من الحدين، فانا لما اخد الواي من الحد ده يبقى 3 اكس واي على واي هيبقى لي ايه؟ هيبقى لي 3 اكس ناقص 2 واي على واي هيتبقى لي الاثنين. اقوم قافل القوس الصغير اللي انا خدته ده، اقوم قايل ايه؟ زائد واحد، كمل بقى عادي، اقوم قافل القوس. تمام. يبقى انا كده ايه؟ وصلت لابسط صوره.
طيب حل باخراج العامل المشترك الاكبر 10 اكس واي ناقص 8 اكس زد. ال 10 وال 8 احنا لسه حلينهم لو فاكر يعني في الصفحه اللي قبل دي كنت قلت لك ان ال 10 هي عباره عن 2 في 5، 8 عباره عن 2 في 4. يبقى كده العامل المشترك الاكبر ما بينهم الاثنين، فادي هنا الاثنين انا كده خلصت الارقام. الاكس والواي، وهنا هلاقي اكس وزد، فانا الاكس مشترك هاخدها. الواي هنا في واي صح؟ هنا برضو في واي؟ لا، يبقى انا اصلا الواي مش مشترك فمش هاخدها. طب هنا في زد، هنا في زد، لا يبقى زد مش مشترك فمش هاخدها. هو من اسمه العامل المشترك الاكبر. المشترك يعني في الحد ده وفي الحد ده. هو اصلا انا عندي هنا واي وعندي هنا زد، فانا مش هاخد ولا واحده منهم. افتح القوس بتاعي 10 اكس واي على 2 اكس، اخد الارقام كده على بعض، 10 على 2 فيها الخمسه. حل زي ما انا بحل، اقسم بالله يعني ان شاء الله ان شاء الله مفيش حاجه هتقف قدامك. حل بس بنفس الطريقه. يبقى 10 على 2 فيها الخمسه. اكس واي رموز اهي، اكس واي، اكس على اكس، انا بشوف اللي عندي هنا واقسم اللي فوق زيه. اكس على اكس فيها الواحد فمش هكتبه. واي على ما في، يعني واي على ايه؟ يعني واي على حاجه اصلا مش ما فيهاش واي، فهنا الواي زي ما هي، ما انا اصلا ما خدتهاش، يعني انا ما خدتهاش بره عندي، فهتبقى زي ما هي موجوده معايا. ناقص 8 على 2 فيها الاربعه. اكس على اكس فيها الواحد مش هكتبه. زد، وهنا اصلا مفيش زد فهتبقى ايه؟ لسه معايا الزد. تمام. تمام. طيب القوس ده في حاجه مشتركه هنا وحاجه مشتركه هنا؟ لا، ده انا فعلا وصلت لايه؟ للحل النهائي او يعني انا كده حللت، يعني وصلت لابسط صوره. طيب بيقول لك ايه السؤال الثالث؟ بيقول لك انا عندي 8 اكس تكعيب واي تربيع زائد 4 اكس واي. بيقول لك حلل لي يا باشا، حلل لي باخراج العامل المشترك الاكبر. طيب اعمل ايه؟ لقيت الرقمين دول 8 و4. واحد هيجي يقول لي انا قلت له ايه؟ سمعني الحاجات اللي انا قلتها لك. قلت لك رقمين ورا بعض يبقى العامل المشترك الاكبر واحد، رقمين اوليين يبقى العامل المشترك الاكبر واحد، رقمين فيهم واحد يقبل الاسم على التاني يبقى العامل المشترك الاكبر هو اصغر رقم فيهم. طب 8 على 4 فيها 2 يبقى العامل المشترك الاكبر مين؟ الاربعه، مظبوط. طيب اكس تكعيب واكس يبقى اخد الاصغر يبقى اكس، واي تربيع واي يبقى اخد واي. تمام. تمام. وهو فاتح قوس اهو. 8 على 4 فيها الاثنين. اكس تكعيب على اكس يعني اكس اس 3 على اكس واحده باكس تربيع. واي تربيع على واي يبقى واي. واي اس 2 على واي بكام؟ بواي. زائد 4 على 4 فيها الواحد، اكس على اكس فيها ايه؟ الواحد، واي على واي فيها الواحد. ما سبحان الله 4 اكس واي اصلا هي ال 4 اكس واي، يبقى ده على ده فيها ايه؟ فيها الواحد اللي انا قلت لك ايه؟ مهم جدا واوعى تنساه بالله عليك. يعني ما تبقاش المسألة كلها انت ماشيها صح، طلعت العامل المشترك الاكبر صح، مشيت الدنيا كلها صح، وتيجي تغلط لي ايه في الواحد ده. هو الصراحة بيتنسي يعني، بس انت مش هتنساه ان شاء الله. يعني بص، الحاجة اللي انت بتبقى حاططها في دماغك عمرك ما تنساها عامة. يعني أي مسألة إيه لازمة الامتحانات اللي مثلا في المدرسة كل شهر، أو الامتحانات اللي في الدرس أو كده؟ يعني إن الامتحانات ديت أنت بتقيم نفسك. فأنا مثلا إيه، ما تزعلش لما ما تقفلش. يعني أنا إيه، طبعا مفيش حد ما بيحبش إن هو ما يقفلش، بس أنت غلطت مثلا في سؤال فجبت مثلا 19 من 20، السؤال دوت عمرك ما هتغلط فيه تاني. يعني عمره لو جه قدامك في امتحان، ما انت معلش يعني انت دلوقتي اصلا جبت 19 من 20 ديت، انت كده طالب شاطر. فانت معناها ان انت ايه، هتركز على السؤال اللي انت غلطت فيه، عايز تفهم انت ليه غلطت فيه، عايز تفهم انت حليته غلط ليه. ممكن تكون بسبب حاجه بسيطه، يعني واحد زي ده اشاره سالب كده، يعني حاجات بسيطه. فانت عمرك ما هتنسى ايه الحاجه اللي انت غلطت فيها. فانت لما تفكر نفسك ان انت بالواحد ده ما تنساهوش، فعمرك ما هتنساه. وبرضه حوار السالب برضه عشان السالب بيلخبط، فايه في ناس كتير بتتلخبط في حوار السالب يعني. بس المهم ايه، بيقول لك هنا ايه؟ بيقول لك انا عندي سالب 5 اكس زائد 10 واي. وبيقول لك برضو ايه، حلل بايه؟ باخراج العامل المشترك الاكبر. هنعمل ايه؟ عندي ال10 وعندي الخمسه، مش 10 على الخمسه فيها الاثنين، مش هنفضل بقى كل شويه نمسك الاله بقى غير في الارقام الكبيره يعني. 10 على الخمسه فيها كام؟ فيها الاثنين. يبقى ايه؟ يبقى كده ده بيبقى الاسم على ده، يبقى العامل المشترك الاكبر ايه؟ الرقم الاصغر فيهم اللي هو 5. طيب عندي هنا اكس، عندي هنا اكس، لا يبقى مش هاخد الاكس. عندي هنا ايه؟ واي، عندي هنا واي، يبقى مش هاخد الواي. يبقى العامل المشترك الاكبر 5 بس. افتح القوس. سالب 5 على 5 فيها سالب 1،
ادي السالب، ركز اهو في الحته دي تاني. سالب 5 على 5 فيها السالب 1. هو ديت 5؟ لا، ما ديت لو 5 على 5 فيها الواحد فانا مش هكتب الواحد، لكن سالب 5 على 5 فيها السالب، فانا لازم ايه اخد بالي من السالب دوت وانزله معايا. طيب الاكس مفيش بره اكس، يبقى الاكس معايا ادي زائد 10 على 5 فيها الاثنين واي، ومفيش بره واي يبقى الواي معايا. يبقى كده ايه؟ يبقى كده ده الايه التحليل باخراج العامل المشترك الاكبر. سالب 7 ايه تربيع زائد 8 ايه. طيب تعالى هنا ركز كده معايا، انا عندي 8 وعندي السبعة، مش الاثنين دول ورا بعض؟ يبقى العامل المشترك الاكبر ايه؟ العامل المشترك الاكبر اللي هو الواحد. طب تعالى هكتبه لك مع اننا ما بنكتبوش يعني. ادي الواحد في ايه تربيع وايه، يبقى هاخد ايه، فكده بقى عندي واحد ايه، او نخليها بقى ايه بقى على طول، انا بس كتبت لك هنا عشان انت تاخد بالك. ايه واقوم فاتح القوس بتاعي، سالب 7 زي ما هي، ما هو سالب 7 على الواحد اللي بره ده، ما هو انا كده عندي بره واحد اللي هو انا كتبت لك هنا اهو، سالب 7 على الواحد فيها السالب 7. ايه تربيع على ايه فيها الايه، زائد 8 على الواحد اللي بره ده فيها ال8، ايه على الايه فيها الواحد فمش هكتبه. فكده ايه التحليل بقى ايه بقى اهو. فاهم انا ايه؟ لقيت ان ال8 وال7 ورا بعض، حد هيجي يقول لي دي سالب 7 وسالب 7 بعيد عن ال8 بحوالي 15 على خط الاعداد، اقول لك لا، ما انا مش هاخد السالب، مع يعني ما تلزمش نفسك، ما تصعبهاش على نفسك. مش هقول سالب 7، لا هقول ان ال8 وال7 لقيت الرقمين دول ورا بعض، يبقى ايه؟ يبقى العامل المشترك الاكبر الواحد. فكده السالب انا اكني ركنته بس هو موجود، انا يعني ما رميتوش، لا موجود. فقلت ايه؟ العامل المشترك الاكبر الواحد، ولقيت هنا ايه تربيع وهنا ايه، فخدت ايه. فبعد كده قمت قلت بقى اهو، عملت حساب السالب بقى، قلت سالب 7 على الواحد فيها السالب اهو، خدته معايا اهو، فيها السالب 7 وايه تربيع على ايه فيها الايه 8 ايه على الواحد ايه، فهيبقى بيساوي 8. جميل. بيقول لي هنا عندي ايه في 3 ايه زائد 1 ناقص 2 في 3 ايه زائد 1. هو انا قلت لك يعني ايه حد لوحده؟ يعني ده حد وده حد. ايه اللي عرفني علامة الزائد دي؟ ده حد ده حد. ايه اللي عرفني علامة الزائد دي؟ هنا بقى في كام حد كده بقى، حد يقول لي، واحدة هتيجي تقول لي مستر انا عارفة الإجابة، اقول لها قولي. هتقول لي ادي 1 2 3 4 5 6. لا تستاهلي سقف. فالواحدة ديت ان شاء الله تخش الامتحان لا ان شاء الله هتقفل، انا بهزر. فطبعا هي غلط اللي هي عملته ده. ليه؟ لان القوس مش هخش جوه القوس. انت اعتبر القوس دوت باب شقه، هينفع تخش جواه؟ لا، يعني ما هتخش الشقه يعني لا طبعا. فانا ده بالنسبه لي كله على بعضه اصلا ده كده اهو ده كده حد واحد. ايه اللي عرفني ان الاثنين مضروبه في القوس؟ فده القوس دوت حاجه مقفوله، ما تجيش تخش انت جواه يعني. بس فده كده كله على بعضه حد ايه واحد، وده كله على بعضه حد واحد. اللي عرفني اشاره السالب دي. جميل. حاجه كده ايه يعني عينك لفتت انتباهك، بتقول لك ان انا عندي هنا قوس 3 ايه زائد 1 وهنا عندي نفس القوس 3 ايه زائد 1. هو انا قلت لك اسم الدرس اصلا اسمه ايه؟ تحليل باخراج العامل المشترك. يعني حاجه هنا زي نفس الحاجه اللي هنا. مش احنا لو عندنا هنا ايه وهنا ايه هاخدها عامل مشترك؟ يبقى انا عندي هنا 3 ايه زائد 1 وهنا 3 ايه زائد 1، اقدر اخدها عامل مشترك. طيب هنا عندي ايه وهنا ما عنديش ايه، يبقى تمام. يعني انا سيبك من القوس خالص، انا هنا يعني الاثنين. طيب يبقى هاخد ايه؟ هاخد القوس ده 3 ايه زائد 1 عامل مشترك، واقوم فاتح قوس، خلي القوس التاني دوت كبير شويه يعني عشان ما تلخبطش نفسك. يبقى انا القوس دوت كله على بعضه طلع عامل مشترك ما بين الاثنين، واقوم فاتح قوس، اتبقى لي هنا ايه من الحد ده؟ لما اخد ايه في 3 ايه زائد 1 على القوس اللي فيه 3 ايه زائد 1، القوس ده هيروح مع القوس ده، هيتبقى لي ايه بس ناقص. لما اخد الحد ده اقسمه على 3 ايه زائد 1، القوس ده هيروح مع القوس ده، هيتبقى لي الاثنين بس. تمام كده، انت كده حليت وتاخد الدرجه النهائيه وزي الفل. طيب بيقول لك ايه في السؤال ده؟ بيقول لك انا عندي اكس ناقص 3 تربيع، القوس ده تربيع، اوعى تنسى لي القوس ده والنبي، ناقص اكس زائد 3. طيب وجاي قال لك ايه؟ قال لك حل لي برضو المسائل كلها اللي جايه بقى عشان ما نفضلش نعيد ونكرر في راس السؤال، يعني حل باستخدام العامل المشترك الاكبر. طيب ايه اللي لفت انتباهي هنا في المساله دي؟ لفت انتباهي ان انا عندي اكس
ناقص 3، وعندي هنا اكس او سالب اكس زائد 3. تحس كده ان ما بينهم ايه، قرابه كده، تحسهم شبه بعض قوي. طيب انا المفروض اعمل حاجه عشان اخلي الاتنين شبه بعض. ايه الحاجه اللي انا هعملها دي؟ تعالى هنا اقول لك على حاجه بس الاول. تعالى، وانا دلوقتي لو عندي مثلا عندي ايه، تعال نشرح على الارقام الاول. لو انا عندي 5 ناقص 3 ده بيساوي ايه؟ بيساوي 2. طب لو انا خليتها لو انا عايز اعكس بقى، لو انا عايز اخليها 3 ناقص 5 اعمل ايه؟ ده معناه ان انا هخليها ايه؟ 3 ناقص 5 ده بيساوي سالب 2. ايه اللي زاد؟ السالب. طب ايه اصلا اللي انا عملته هنا ده؟ انا هنا عملت حاجه اكني بقول لك ايه، خدت عامل مشترك. بس ايه العامل المشترك ده؟ اللي هو السالب. فانا فعلا لو جيت هنا الخمسة ناقص 3 خدت منها عامل مشترك فاقول سالب. لما اخد من الخمسة سالب، هي اصلا كانت بالموجب، فانا لما اخد منها سالب فهخليها ايه؟ هخليها سالب 5. يبقى انت غير الحاجه، يعني ايه؟ انت كان عندك الخمسة بالموجب، خدت منها سالب مشترك، يبقى هي بقت سالب 5. ليه؟ عشان لما تيجي تضرب السالب اللي انت خدته في سالب 5 يديك موجب 5 يرجع لك لاصلها. طيب والسالب 3 انا هاخد منها سالب وهي اصلا سالب، فايه؟ هتبقى بالموجب. يعني انا خدت منها السالب اللي معاها فبقت بالموجب، بقت موجب 3. سالب 5 زائد 3 بكام؟ بسالب 2. سالب 2 في سالب هيديني ايه؟ اهو سالب في سالب 2 هيديني ايه؟ هيديني ايه؟ سالب في سالب بموجب هيديني موجب 2. فده هو ده. بس انا عملت ايه هنا؟ خدت سالب مشترك. طب ليه انا بشرح لك الحته دي؟ مش عايزك تتوه مني والنبي، بس يعني ايه، بحاول افهمكوا يعني ايه اخد سالب من حاجه. فانا لو عندي هنا اكس ناقص 2 دي ممكن دي هتبقى بتساوي ايه؟ لو انا عايز اخد سالب منها مشترك هاخد السالب واقوم قايل سالب اكس زائد 2. ايه اللي انت خدت بالك منه هنا؟ لما خدت السالب غيرت اشاره الاكس وغيرت اشاره الاثنين، بقت دي سالب وبقت دي موجب. طب انا ممكن اكتبها في شكل احسن من كده. فعلا ممكن اكتبها بشكل احسن من كده. اقول سالب واخلي الاثنين الاول عشان هي بالموجب ناقص اكس. حد شاطر بقى يجي يقول لي انا هنا ايه اللي هو لاحظه بين اكس ناقص 2 وسالب 2 ناقص اكس؟ ان انا خدت لما اخد سالب مشترك احط سالب بره وافتح قوس واعكس المكانين. احط سالب بره وافتح قوس واعمل ايه؟ اعكس المكانين. يعني ايه؟ يعني بدل اكس ناقص 2 بقت 2 ناقص اكس وخليت سالب بره. هنحتاج الحته ديت في المساله ديت عشان كده عمال بشرح فيها. طيب اكس ناقص 3 اهي، اكس ناقص 3 الكل تربيع. اجي هنا انا عندي سالب اكس زائد 3، عايز اخد سالب عامل مشترك. هاخد السالب اهو، افتح قوس. لما اخد سالب عامل مشترك من سالب اكس هيتبقى لي اكس. لما اخد سالب عامل مشترك من موجب 3 هيتبقى لي سالب 3. قلت لك انا بعمل ايه؟ قلت لك السالب لما اخده بغير اشارات الحاجه اللي معايا. فانا لما اخد سالب من السالب اكس هيتبقى لي اكس. السالب ده تعتبره يعني عامل مشترك عادي زي ما كنا بناخد من فوق، والله يعني ده مش حوار. بس فانت ما تحسسش نفسك ان الموضوع صعب. حسيت ان الموضوع صعب هتفضل مستصعب الموضوع، مش هتفهمه، دماغ بص خلاص هتقفل عليه، خلاص مش هتفهمه تاني. فانت كمان ايه، ما تحسسيش نفسك ان السالب دوت عقده. لا، السالب ده زيه زي اي رقم. السالب ده يعني سالب واحد زيه زي اي رقم في الدنيا. فانا لو عندي الحد ده عايز اخد منه سالب مشترك، اخد السالب وافتح قوس اهو زي ما كنت بعمل في المشترك بالظبط. لما اخد سالب من سالب اكس هيتبقى لي اكس. لما اخد سالب من موجب 3 هي بالموجب فهتبقى بالسالب لما اخد منها سالب، انا خدت سالب منها هيتبقى لي سالب 3. عايز تاكد انا صح ولا غلط؟ تعالى كده اهي، اضرب السالب ده جوه فيبقى سالب اكس، اضرب السالب دوت في السالب 3 هيبقى موجب 3. مش ده نفس الكلام اللي كان عندي هنا؟ يبقى انا صح. تمام. طب انا عملت ليه الخطوه دي؟ عشان بقى الاقي ان انا بقى عندي اكس ناقص 3 هنا واكس ناقص 3 هنا، فايه بقى عندي حد يعني حاجه هنا شبه حاجه هنا. طيب هو تعالى بقى ايه، الحته ديت بقى مش هنعملها تاني بالشكل دوت، بس انا هعملها عشان افهمك يعني. اكس ناقص 3 الكل تربيع ده عباره عن ايه؟ عباره عن اكس ناقص 3 في اكس ناقص 3. يعني ايه الكلام ده؟ مش هي تربيع؟ هو انا لو قلت لك انا عندي، تعالى في الحته دي، لو قلت لك انا عندي ايه تربيع ده بيساوي ايه؟ بيساوي ايه في ايه؟ مش عند الضرب تجمع الاسس لو الاساسات متشابهه؟
يعني لو الايه نفس الايه اساس بيساوي اساس، يبقى عند الضرب تجمع الاسس، فايه اس واحد في ايه اس واحد هيبقى ايه اس اتنين. نفس الحوار هنا، اكس ناقص 3 الكوس الكل تربيع، يعني اكس ناقص 3 الكوس في الكوس التاني اكس ناقص 3. عند الضرب تجمع الاسس، فواحد زائد واحد هيبقى بيساوي 2. هرجع لنفس اللي انا كنت فيه، ناقص اكس ناقص 3. بقى عندي ايه؟ بقى عندي ده كله حد على بعضه، هو حد يقول لي ده حدين وده حد على بعضه، ايه اللي عرفني؟ علامة السالب اللي في النص دي، ناقص. طيب اخد بقى عامل مشترك بقى. انا كل دوت بجهز في المسألة عشان اخد عامل مشترك، اعرف اخد عامل مشترك. هو انا كنت اعرف اهو، تعالى المسألة اهي، بص اهو المسألة اهي، عايزين نخبي الحتة دي اهي، المسألة اهي. انا كنت اعرف اخد عامل مشترك والمسألة كده؟ لا والله، لو اتنططت مش عينك مش هتاخد بالها يعني. طيب انا عملت ايه؟ ظبطت المساله، خدت سالب مشترك من هنا، لقيت ان انا بقى عندي هنا زي هنا، فانا ايه هعرف اخد عامل مشترك. طيب ناس بقى من غير الخطوه دي، من غير الخطوه اللي احنا عملناها دي خطوه زياده بس لزياده الفهم يعني. هتاخد ايه؟ هتقول لك ده انا عندي هنا اكس ناقص 3 الكوس الكل تربيع، واكس ناقص 3 الكوس اس واحد، مين فيهم الصغير؟ اكس ناقص 3 اس واحد. هاخد الاكس ناقص 3 عامل مشترك، فانا اكس ناقص 3 تربيع لما اقسمها على اكس ناقص 3 هيبقى لي اكس ناقص 3، ونفس الكوس لما اقسمه على نفسه هيبقى لي 1. طيب هنا ايه؟ انا ديت بس لزياده الفهم يعني. اكس ناقص 3 في اكس ناقص 3 ناقص اكس ناقص 3، هاخد منهم عامل مشترك مين؟ اكس ناقص 3، ما انا لقيتها ايه في مشتركه بقى موجوده في الحدين، واقوم فاتح قوس. الحد ده لما اخد منه واحده منهم هيبقى لي واحده منهم. جميل جميل. ناقص اكس ناقص 3 القوس ده على ده في ايه؟ محدش يقول لي طاروا، ما هم طاروا واتبقى لي واحد، اي حاجه على نفسها فيها الواحد. طيب تعالوا نكمل الحل. يبقى اكس ناقص 3، اكس ناقص 3 ناقص 1، ما هو انت دوت يعني خلاص بقى القوس ما بقاش ليه لازمه. ليه؟ لان مفيش ضرب او حاجه، لا ده بقت زائد وناقص، فاكس ناقص 3 ناقص 1 باكس ناقص 4. جميل جميل. يبقى انت كده حللت ايه؟ باخراج العامل المشترك الاكبر. المساله والله العظيم مش صعبه، وانا برضو ما كنتش عايز اصعبها، بس انا حاولت اشرحها يعني بكل تفصيله فيها. ليه؟ لان عشان لو جات لك مساله زيها في الامتحان تعرف تفكر ازاي. طريقه التفكير اهم من معرفه السؤال اتحل ازاي. ما هو انت لو عرفت ازاي انا بفكر هتفكر ازاي، لو عرفت ازاي تفكر زيي هتعرف تحل المساله بخطوات صح و100% ان شاء الله يعني. بس فانت اهم حاجه تكتسب ايه؟ طريقه التفكير. طريقه التفكير في المساله اهم من حل المساله والله. ده الحل. بيقول لك ايه؟ بيقول لك سالب 18 بي تربيع على ايه بي تربيع ايه ناقص 9 بي ايه تربيع. لقيت ان ال 18 تبقى الاسم على التسعه فعلا، 18 على التسعه فيها الاثنين، يبقى التسعه هاخدها ايه؟ هاخدها عامل مشترك. جميل جميل. طب حد يجي يقول لي ده انا لقيت ان انا عندي سالب هنا وسالب هنا، طب ما انا ممكن اخده عامل مشترك هو كمان واخلص منه يعني. اقول له صح، يعني انت صح، بس ايه؟ يعني انت في ايدك دلوقتي تشتغل طريقين. طريق تمشي تاخد السالب 9 كلها عامل مشترك، وطريق تاخد التسعه بس تكتب السالب جوه هنا في القوس. طيب ايه الاسهل؟ ما اكدبش عليك ان انا لو خدت السالب 9 عامل مشترك، وهناخده ليه سالب 9 عامل مشترك؟ عشان تتعود عليه. واقوم ايه؟ لا لسه مش هفتح القوس دلوقتي. لقيت ان عندي هنا بي وهنا بي، فمين الاصغر؟ البي. هنا بي تربيع وهنا بي، فمين الاصغر؟ البي. ايه تربيع يبقى ايه، واقوم فاتح القوس بتاعي الجميل. سالب 18 على سالب 9 سالب على السالب فيها الموجب، 18 على 9 فيها الاثنين، بي تربيع على بي فيها بي واحده، ايه على ايه فيها الواحد، فمش هكتبها. وهنا هكتب اهو، سيبك مش هنكتب ناقص دلوقتي. سالب 9 اهو، سالب 9 ما تجيش تقول لي 9، لا خد الرقم باشارته. سالب 9 على سالب 9 فيها الواحد يبقى زائد واحد. بي على بي فيها الواحد، تمام، واحد في واحد بواحد. ايه تربيع على ايه تربيع على ايه فيها الايه. تمام تمام. بالله عليك ركز في حوار السالب ده، مهم جدا، وانت كمان ركزي جدا جدا. السالب مهم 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 يعني. طيب نخش على، انا مخلي اسئله كتير في الحصه ليه؟ عشان التحليل سيبك من تانية اعدادي يعني سيبك من تانية اعدادي خالص، التحليل مهم جدا بعدين. يعني التحليل
شاطر في التحليل هتبقى شاطر بقى في انواع التحليل الكبيره. بس فعشان كده لازم تبقى متقن الموضوع، فهتلاقي شويه اسئله كتير شويه، فاستحملنا يعني ايه معلش، وكله لمصلحتك والله، عشان ما تحسش ان الموضوع صعب. وان شاء الله يعني ان شاء الله انت لو طلعت فاهم الدنيا كلها من الحصه ديت هتبقى تمام في حل الواجب، وهتلاقي ان مفيش حاجه هتقف معاك باذن الله. لو في حاجه وقفت معاك ابعتها على جروب الواتساب اللي هتلاقيه هتلاقي اللينك بتاعه في الوصف بتاع الفيديو او في وصف القناه، تلاقي مكتوب كده جروب تاني اعدادي يعني ايه للمتابعه وحل الاهم اسئله. طيب بيقول لك انا عندي 5 A B ناقص D زائد 3 B ناقص D. طيب وقف كده الفيديو، قوم اعمل لك كوبايه نسكافيه، كوبايه قهوه، شويه شاي كده يعني، وانت كمان نفس الحوار، قومي هاتيلك بقى شوكولاتايه اي حاجه من الحاجات دي، عشان ترجعوا يعني ايه للتركيز تاني، تفصلوا يعني شويه، عشان خلاص ايه احنا داخلين ايه يعني عدينا الساعه، فحاولوا ايه تفصلوا دماغكم شويه وتيجوا تكملوا. طيب 5 ايه في بي ناقص دي زائد 3 في بي ناقص دي. سبحان الله، بقول لك بي ناقص دي، بي ناقص دي يعني ايه مشتركه، فهاخد البي ناقص دي عامل مشترك، واقوم فاتح القوس، خدت من الحد ده بي ناقص دي، اتبقى لي 5 ايه زائد، خدت من الحد ده بي ناقص دي، اتبقى لي 3. بس انا كده حللت. طيب بيقول لي ايه في ايه ناقص 3 زائد 2 في 3 ناقص ايه. انا الحته ديت لسه قايل لك عليها السؤال اللي فات اللي هو بتاع السالب، وبقول لك عليها تاني اهو. من اهميتها احنا حلينا عليها لغايه دلوقتي 3 اسئله، من اهميتها ده تالت سؤال اللي هي الحته بتاعت السالب ده، ان انا لما باخد سالب من حق من لو خدت سالب من قوس، يعني لو عندي قوس في حاجه ناقص حاجه او حاجه زائد حاجه وخدت سالب منه، ابدل الاماكن بتاعتهم. لو خدت سالب مشترك من قوس في حدين، اعكس الحدين واحط سالب بره القوس. يعني انا دلوقتي عندي ايه وايه ناقص 3، لقيت هنا ان انا عندي 3 ناقص ايه، خدت بالي من ايه؟ خدت بالي ان ده عكس ده في الاماكن، فهاجي اقوم قايل لك انا هشتغل على ده ايه ناقص 3 زائد، هحاول اخلي 3 ناقص ايه هي كمان ايه ناقص 3، هعمل ايه؟ اخد السالب عامل مشترك، ادي 2 في سالب ايه ناقص 3. انا عملت ايه؟ خدت سالب عامل مشترك وغيرت غيرت قصدي مكان الاثنين، خليت الايه مكان الثلاثه وخليت الثلاثه مكان الايه. جميل جميل. طب عايز اعرف انا صح ولا غلط، اتاكد انا صح ولا غلط. لو ضربت السالب هنا في الايه هيتبقى لي هيديني سالب ايه، لو ضربت سالب في سالب 3 هيتبقى لي 3، فرجع لي نفس الحد اللي كان معايا، رجع لي سالب ايه زائد 3 اللي هو ايه 3 ناقص ايه يعني. تمام تمام. طيب اظبط بقى الدنيا يعني، اظبط الشكل المقرف ده يعني، فهيبقى ايه في ايه ناقص 3. انا هنا عملتها لي كده عشان تبقى بالتفصيل واضحه لك انت اكتر. زائد زائد بقى مش هخليها زائد، ما انا عندي هنا سالب وهنا زائد، سالب في موجب بسالب 2 في مش هكتبها، مش هكتب علامه الفي، يبقى ايه ناقص 3. بقى كده عندي ايه بقى عندي حدين بينهم اشاره سالب، وهنا وهنا نفس القوس، اخده ايه اخده مشترك ايه ناقص 3. لما اخد من الحد ده ايه ناقص 3 هيتبقى لي ايه ناقص، لما اخد من الحد ده ايه ناقص 3 هيبقى لي ايه هيبقى لي سالب 2 اللي هي الناقص يعني الاشاره بتاعتي، والاثنين اهي. كده انا حللت. تاني لو خدت سالب من قوس في حدين، اعكس اشاره الحدين واحط السالب بره، وده اللي انا عملته هنا، خدت سالب وعكست عكست قصدي مكان الحدين، فلما ضربت السالب في الموجب اداني سالب، والاثنين اهي زي ما هي، وبقت ايه ناقص 3 بدل 3 ناقص ايه. اللي خلاني افكر في ده او اروح للتفكير ده ان انا خدت بالي ان انا عندي قوس في حاجه ناقص حاجه او حاجه زائد لا خليه حاجه ناقص حاجه، ان حاجه زائد حاجه يعني الجمع ابدالي، ايه زائد 3 هي 3 زائد ايه. فهو لو عندي قوس في حاجه ناقص حاجه والقوس الثاني الحاجه ناقص الحاجه بس بالعكس، يبقى انا اعمل ايه؟ افكر فيه على طول، افكر ان انا اخد سالب من واحد فيهم مشترك واغير الاشاره، اغير الاماكن قصدي معلش، عشان يبقى عندي القوس ده نفس القوس ده. فانا هنا كان عندي ايه ناقص 3 وهنا عندي 3 ناقص ايه، خدت السالب من هنا فحولتها كمان ايه حولتها لسالب ايه ناقص 3. تمام تمام. مهمه جدا الحته دي والله مهمه. تمام. واحنا اصلا حلينا عليه مسالتين اللي هم كانوا دول
ولا كانت مساله واحده؟ لا كانت مساله واحده اللي هي كانت ايه، كانت سؤال 9 ده. تمام. بيقول لك ايه، بيقول لك عندي اكس في اكس ناقص 2 زائد 2 في 2 ناقص اكس. واخد بالك من حاجه؟ قول لي انت بقى، قول لي بقى في مره بقى خدت بالي، جاوب عليا. فعلا اكس ناقص 2 و2 ناقص اكس نفس الحوار بتاع فوق، ايه ناقص 3 و3 ناقص ايه. هعمل ايه؟ هعمل اهو، ادي الاكس وادي الاكس ناقص 2. عايز اخلي الاتنين ناقص اكس هي برضو اكس ناقص 2. اعمل ايه بقى؟ اخد السالب، انا هنا عملتها لك بالتفصيل، اعملها هنا بالتفصيل ولا اعملها على طول؟ اعملها على طول عشان ايه ما تحسش انك متلخبط بقى. هاخد سالب من هنا عامل مشترك، فهيبقى في بره سالب، فسالب بموجب بسالب، الاتنين زي ما هي. لما انا خدت سالب من القوس ده عامل مشترك، ايه اللي هيحصل؟ اغير مكان الاتنين، فبقى عندي اكس ناقص 2. بقى عندي ايه؟ بقى عندي اكس ناقص 2. جميل. شفت احنا هنا عملناها بسرعه ازاي؟ شفت فوق كان ايه الفرق؟ الفرق ان انا بس ايه هنا شرحت لك، خدت السالب بالظبط بقى من الاثنين وغيرت الاماكن بتاعتهم، وبعد كده ضربت السالب في الموجب بسالب والاثنين نزلتها. هنا عملناها على طول. الفاهم بيريح، والفهم بيجي من ايه؟ من كتر الحل وكتر التعود. اتعودت وحليت وعرفت ان انت لما تلاقي قوس التاني بس الاماكن متغيره، ان انا اخد منه سالب عشان اخليه نفس القوس اللي عندي عشان اقدر اخده عامل مشترك، هتبقى تمام قوي والله. واهم حاجه بس حل كتير، اسمع الكلام. كل ما تحل دلوقتي كتير في اعدادي بالذات هيفيدك جدا في ثانوي والجامعه، وهتعرف قيمه الكلام ده بعدين. صدقني هيفيدك لما تكون كده انت قاعد مع صحابك مثلا في المحاضره ولا حاجه، وتلاقي ان انت ايه الكلام اللي بيتشرح ده مش غريب، انت فاهمه وعارفه، يا دوبك بس ايه تراجع وهتبقى تمام. غير اللي لسه بيذاكر من اول وجديد، واصلا اللي بيذاكر من اول وجديد ما بيذاكرش في الجامعه بقى. يعني اللي لسه هيذاكر من اول وجديد اللي هو ايه، اللي عمل سكيب للحاجات ديت في اعدادي او ما ذاكرهاش او كبر دماغه، يعني صدقني مش هيذاكر في جامعه. بس كل ما تذاكر دلوقتي، كل ما تحل دلوقتي كتير هترتاح بعدين. ماشي. مش هترتاح اللي هو هترتاح خالص، لا هترتاح في المذاكره. طيب اكس ناقص 2 وهنا اكس ناقص 2، هاخد واحده منهم عامل مشترك، ادي اكس ناقص 2 وافتح قوس. لما اخد من الحد ده اكس ناقص 2 هيبقى لي اكس اللي هي دي، وادي ناقص. لما اخد من الحد ده اكس ناقص 2 هيبقى لي الاثنين. كده برضو حليت. انا ممكن اكس ناقص 2 واكس ناقص 2 ديت نعمل فيها ايه؟ حد يقول لي؟ ممكن اخليها عشان يعني لو السؤال ده جالك في الاختيارات ممكن تلاقيها بشكل تاني، اكس ناقص 2 حاجه مضروبه في حاجه في نفس الحاجه، يبقى ايه عند الضرب ايه؟ لو نفس الاساس ايه؟ تجمع الاسس الاقيها ايه؟ اكس ناقص 2 اس 2. جميل. خش على اللي بعده، مش قدامنا كتير ان شاء الله ما تزهقوش. اكس ناقص واي في اكس زائد 3 واي زائد 2 اكس في اكس ناقص واي. اعمل ايه؟ لقيت ان انا عندي هنا دول كام حد؟ اول حاجه عشان ما تلخبطش نفسك يعني، ده كده حاجات مضروبه في بعض، بص مليون حاجه مضروبه في بعض هم نفس الحد يعني، وهنا زائد ده اللي بيفصل بقى بين الحدود، وادي ده حد، يبقى انا كده عندي حدين. عندي هنا اكس ناقص واي وعندي هنا اكس ناقص واي. اعمل ايه؟ اخد اكس ناقص واي عامل مشترك، افتح قوس. لما اخد الاكس ناقص واي عامل مشترك هيبقى لي هنا ايه؟ هيبقى لي اكس زائد 3 واي، بس احطها جوه قوس عشان هي جوه قوس اصلا، زائد لما اخد من الاثنين اكس في اكس ناقص واي، اكس ناقص واي عامل مشترك هيبقى لي ايه؟ هيبقى لي 2 اكس. اقوم قافل القوس بتاعي. ايه اللي انا لاحظته؟ تعالى نكمل. اكس ناقص واي، لاحظت ان انا عندي هنا ايه؟ في هنا اكس وهنا 2 اكس وبتاع، فتعالى ايه نكمل بس نظبط المساله. اكس زائد 3 واي، القوس بقى ما بقاش ليه لازمه. ليه ما بقاش ليه لازمه؟ لان انا ما عنديش هنا ضرب ولا اسم، لا انا عندي هنا زائد، فيبقى هشيل القوس خالص واقول زائد 2 اكس. اكس ناقص واي، اكس زائد 2 اكس بكام؟ ب 3 اكس. اهو اكس اهي، وادي هنا 2 اكس. 1 زائد 2 ب 3 من نفس الحاجه يبقى 3 اكس، وهنا اصلا عندي 3 واي يبقى زائد 3 واي. طيب انا كده خلصت حل. واحد هيجي يقول لي احنا كده خلصنا حل، اقول له لا فاضل حته صغيره جدا. ايه الحته الصغيره جدا؟ انا لما اجي ابص هنا على الحد ده
والحد ده هلاقي ان في 3 هنا مشترك وهنا 3 مشترك، اخدها هي كمان عامل مشترك، يبقى اكس ناقص واي، واخد هنا ادي في ده فيها وادي 3، واقوم فاتح القوس اكس زائد واي. لما اخد من 3 اكس 3 هيبقى لي يعني 3 على 3 فيها الواحد، اكس هاخدها هي اتبقت، زائد 3 على 3 فيها الواحد وادي يتبقى لي الواي، يبقى اكس زائد واي. جميل جميل. طيب جينا بيقول لك اذا كان a زائد b بيساوي 3 واكس زائد واي بيساوي 4، اوجد القيمة العددية للمقدار 5y في a زائد b زائد 5x في a زائد b. طيب السؤال ده بنعمل فيه ايه؟ هاجي هنا بيقول لك باستخدام تحليل العامل المشترك الاكبر. هاجي هنا احلل بعد كده اعوض، وممكن اعوض بعد كده احلل، بس من الافضل ان انت تحلل بعد كده تعوض. طيب احلل ازاي؟ لاحظت هنا ان انا عندي هنا الخمسة وهنا 5، تمام، ولاحظت ان انا عندي هنا a زائد b وهنا a زائد b، فهعمل ايه؟ اخد الخمسة a زائد b عامل مشترك واقوم فاتح قوس. لما اخد من الخمسة a زائد b عامل مشترك من هنا اهو، خدت الخمسة، ادي الخمسة على الخمسة فيها الواحد، الواي هنا مفيش واي فهيتبقى لي واي، a زائد b على a زائد b فيها الواحد فانا كده مش هاخدها، زائد 5 على 5 فيها الواحد، اكس وهنا مش هلاقي اكس فهيبقى لي اكس، وهنا a زائد b بقى لي ايه؟ a زائد b على a زائد b فيها الواحد، فانا ايه كده تمام. كده انت حللت. تعالى بقى هتلاقي ان هو اصلا مديك الاكس زائد واي اللي هي واي زائد اكس، ومديك الاي زائد بي اللي ب3، يبقى انا اعوض بقى، يبقى بيساوي 5 في اي زائد بي هشيلها واحط مكانها 3، ومقال فيه هشيل الواي زائد 3 واحط مكانها ايه؟ احط مكانها 4. ده بيساوي ايه؟ 5 في 3 في 4، تعالى نمسك الآلة، 5 في 3 في 4 يساوي 60. جميل قوي قوي. طيب نكمل. بيقول لي ايه؟ بيقول لي انا عندي اكس ناقص واي بيساوي 4 واي زائد بي بيساوي 3، وبيقول لي 5 واي في اي زائد بي ناقص 5 اكس في اي زائد بي. اعمل ايه؟ اعمل نفس اللي انا عملته المره اللي فاتت، اخد الخمسه مشتركه اهي، والاي زائد بي برده، والاي زائد بي مشترك، ادي اي زائد بي، وافتح القوس الجميل اهو. بيقول لك ايه بقى؟ النور كل شويه يقفل. بيقول لك ايه؟ هناخد الخمسه اي زائد بي مشترك. حلو. هيتبقى لي هنا ايه من الحد ده؟ لما اخد الخمسه اي زائد بي مشترك هيتبقى لي ايه؟ هيتبقى لي الواي ناقص اهي، ناقص اهي، المره اللي فاتت كانت زائد، ناقص لما اخد الخمسه اي زائد بي مشترك هيتبقى لي اكس. جميل. ايه اللي انا واخد بالي منه هنا؟ ان انا عندي 5 اي زائد بي واي ناقص اكس، وانا مش قلت لك من شويه اكس مثلا ناقص واي دي بتساوي ايه؟ بتساوي سالب واي ناقص اكس. انا لسه قايل لك كده والله، قايل لك لو انا عندي قوس او حاجتين بينهم اشاره بينهم ناقص، وانا عايز اعكس المكانين بتوعهم، اخد سالب واعكس المكانين. فكده اكس ناقص واي بيساوي سالب واي ناقص اكس. جميل. الاكس ناقص واي بكام؟ الاكس ناقص واي ب4 بيساوي كام؟ بيساوي سالب، قصدي معلش. يبقى انا كده عندي ايه؟ يبقى انا عندي كده، انا عندي الواي ناقص اكس هنا في المعادله هنا، صح؟ انا عايز الواي ناقص اكس، اعمل ايه؟ اودي السالب الناحيه الثانيه او اقسم عليه هنا. فانا لما اقسم هنا على السالب، سالب 1 على السالب 1 فيها ايه؟ تمام. يعني سالب 1 على سالب 1 فيها الواحد فمش هكتبه، ولما اقسم هنا على السالب هيبقى عندي سالب بره. فانا كده الواي ناقص اكس بقت بتساوي اهي، واي ناقص اكس بقت بتساوي سالب الاكس ناقص واي، والاكس ناقص واي ب4 يبقى سالب 4. طيب عشان ما تخشش في الدوامه اللي احنا عملناها ديت، انا بس بوريك هي جت منين، عشان ما تعملش كل ده. لما يكون عندك في المساله اكس ناقص واي بيساوي مثلا رقم، وهو لقيت ان انت وصلت لواي ناقص اكس، تعمل ايه؟ تحط سالب الرقم، تعوض بسالب الرقم. فكده بقى عندي بقت بتساوي 5 في اي زائد بي اللي هو 3 في واي ناقص اكس. انا عندي اكس ناقص واي، اعمل ايه؟ اخد سالب الرقم اللي عندي. فانا عندي ايه؟ اكس ناقص واي بيساوي 4، وانا عايز واي ناقص اكس، يبقى اخد ايه؟ اخليها بسالب 4. ده بيساوي ايه؟ هو نفس الثلاث ارقام اللي احنا لسه ضاربينهم على الاله، بس في سالب يبقى سالب 60. جميل. بيقول لك اكس زائد واي بيساوي 6 واي زائد بي بيساوي 5، وانا عندي سالب 5 واي اي زائد بي
ناقص 5 اكس ايه زائد بي. ايه اللي لفت انتباهي هنا ولفت نظري هنا؟ ان انا عندي هنا سالب 5 وهنا سالب 5، فانا ممكن اخد السالب 5 كلها على بعض مشترك، وايه زائد بي نفس الحوار هاخدها مشترك برضه عشان موجوده هنا وموجوده هنا، واقوم فاتح قوس. لما اخد السالب 5 مشترك والايه زائد بي مشترك من الحد ده هيتبقى لي الواي، وهنا لما اخد السالب 5 مشترك والايه زائد بي من الحد ده هيتبقى لي ايه؟ هيتبقى لي الاكس. بس هنا ايه الاشاره؟ ما هو سالب 5 على سالب 5 بايه؟ بموجب واحد، يبقى موجب. جميل جميل. يبقى سالب 5 في ايه زائد بي ب3 في هنا واي زائد اكس، وهنا عندي اكس زائد واي هما الاثنين نفس الحاجه، الجمع يبقى لي يبقى في 6 بتساوي سالب 60. نفس الفكره بتاعت هنا، بس ايه الفرق؟ ان هنا كان عندي هنا موجب وهنا سالب، فلما جيت خدت الخمسه بس ايه المشترك، بس اتفاجئت ان انا بقى عندي واي ناقص اكس مش اكس ناقص واي. هحلها ازاي؟ اخد سالب الرقم اللي هو مديهوني، فخدت سالب 4 بدل 4. هنا كان عندي سالب هنا وهنا، فخدت السالب 5 على طول ايه مشترك. جميل جميل. بيقول لك ايه؟ بيقول لك اوجد القيمه العدديه، برضو نفس الحوار اللي احنا كنا لا ده لا ما حليناش زي دي. اوجد القيمه العدديه باستخدام ع م الف. يعني عاوزك تقول لي ده بيساوي كام باستخدام ع م الف. واحد هيجي يقول لي طب ما احنا ممكن نعملها بالاله، اقول لك صح صح، ما انت ممكن فعلا تكتب 50 في 9 ناقص 50 في 6 على الاله، هيديك كام عندك هنا؟ هيديك 50 في الفرق ما بين دول هيديك 150. ماشي ماشي. طب احنا دي نعملها امتى؟ دي الخطوه للتاكيد بعد ما نخلص الحل بتاعنا اللي هو عايز بيه الطريقه اللي هو عايز بيها الحل، نتاكد من الاله. طيب 50 في 9 ناقص 50 في 6، خدت بالي ايه؟ عيني قالت لي 50 هنا موجوده هنا وهنا، يبقى اخد ال 50 عامل مشترك، هيبقى لي ان 9 ناقص 6 بيساوي، يبقى 50 في 9 ناقص 6 ب3، يبقى 50 في 3 بايه؟ على الاله ب 150. 10 في 14 زائد 10 تربيع زائد 10. واحد هيجي يقول لي انا عندي ثلاث ايه؟ عندي ثلاث حدود، اقول له عرفت منين؟ يقول لي عندي هنا زائد وهنا زائد وهنا حد وهنا حد وهنا حد، وفاصل ما بينهم ايه؟ علامه الزائد، يبقى عندي ثلاث حدود. طيب هيقول لي برضه انا واخد بالي من حاجه، واخد بالي ان ال10 اتكررت هنا وهنا وهنا، اقول له ازاي؟ ده انا عندي هنا 10 تربيع، يقول لي ما هي ال 10 تربيع 10 في 10، يبقى ال10 متكرره عندي في ثلاث حدود، يبقى هاخد ال10 ايه؟ مشترك، واقوم فاتح قوس. لما اخد ال10 من 10 في 14 هيبقى لي ال 14. لما اخد 10 من 10 تربيع زي ما كده ما كنت باخد ايه؟ كنت باخد اكس من اكس تربيع، كان بيتبقى لي ايه؟ كان بيتبقى لي اكس واحده، فلما اخد 10 من 10 تربيع هيبقى لي 10 زائد 10 زائد 10 لما اخدها من 10 على 10 فيها الواحد، اوعى تنسى الواحد بالله عليك. امسك الاله، خلاص بقى بقت الخطوه دي خطوه اله بقى. ادي 10 14 زائد 10 فيها ال 24 زائد 1 25 بيساوي 10 و 25 ب 250. مش محتاجه اله والله دي كمان 250. او 25 وتحط الصفر. بيقول لك 160 في 10 زائد 160 في 15 ناقص 160 في 20. اعمل ايه؟ انا اهو انا لساني او لسانك نطق ال 160 ثلاث مرات، يبقى ال 160 مشترك اهي اهي اهي، وعندي ثلاث حدود عشان في زائد وناقص، يبقى 160 مشترك. 160 في 10 لما اخد منها على 160 يعني يبقى فيها ال 10 زائد 160 في 15 ولما على ال 160 يبقى فيها ال 15 سالب 160 في 20. ادي السالب اهو، وادي ال 160 لما خدتها اهي 160 مع 160 راحت، اتبقى لي ايه؟ اتبقى لي 20. بص بقى ممكن نحسب دي على طول والاجابه هتبقى صح تمام، بس لو السؤال دوت كتابه، لو السؤال دوت مقالي تعمل ايه؟ لا كمل في هنا كمان في عامل مشترك تاني. ايه هو؟ ادي ال 160 زي ما هي، وافتح قوس صغير كده. مش ال 10 ديت عباره عن 2 في 5 وال 15 3 في 5 وال 20 3 في 4 في 5 يبقى الخمسه عامل مشترك. اقوم فاتح قوس صغير. ال 10 على 5 فيها الاثنين زائد 15 على 5 فيها الثلاثه سالب 20. ادي السالب اهو، 20 على 5 فيها الاربعه، واقفل القوس. قفلت القوس الصغير اهو، بعد كده قفلت القوس بتاع الخمسه، بعد كده اقفل القوس الكبير اللي هو بتاع ال 160. جميل جميل. انت كده حليت ايه؟ بص يعني جبت في ابسط صوره بالحل. طب تعمل ايه بعد ما عملت كده بقى؟ تحل على الاله بقى. دي خلاص اهو بقت 160 في 5 في 2 زائد 3 ب 5، 5 ناقص 4 ب1 يبقى في 1، يبقى 160 في 5 في 1
في 5 في 1 والله كتبته بتساوي 800. طيب نتأكد ازاي احنا صح ولا غلط؟ نمسك بقى المسألة كلها نحطها على الآلة. 160 في 10 زائد 160 في 15 ناقص 160 في 20 بيساوي 800. يبقى احنا صح الحمد لله. كل ما تحل مسألة رياضة صح احمد ربنا. بس 13 في 6 زائد 11 في 6 تربيع ناقص دي ناقص 75 في 6. ايه اللي اتكرر؟ الستة هنا اهي والستة هنا اهي والستة تربيع يعني في 6 في 6 هنا. طيب اخد الستة عامل مشترك. 6 لما اخدها من الحد دوت هيبقى لي 13 زائد لما اخد 6 من الحد اللي هو فيه 11 في 6 تربيع، ادي ال 11 زي ما هي موجودة فيه. وانا لما اخد من 6 تربيع 6 هيتبقى لي ايه؟ هيتبقى لي 6. انا لسه عاملها معاك اهو. لما خدت من ال 10 تربيع 10، لما خدت من ال 10 تربيع 10 اتبقى لي 10. يبقى لما اخد من ال 6 تربيع 6 اتبقى لي ايه؟ 6. وال 11 اهي موجوده زي ما هي، يبقى 11 في 6 ناقص لما اخد ال 6 من الحد ده هيتبقى لي 75. تيجي على الآلة يا باشا. 6 13 زائد 11 في 6 ناقص 75 4. يبقى 6 في 4 فيها كام؟ 12 و12 24. خلاص الحصة قربت تخلص الحمد لله. بيقول لك اوجد حل المعادلات الآتية. يعني بعد الحصة دي صدقني يعني انت كده فهمت الشرح كويس، شفت أسئلة بكل الأفكار كويس جدا وكتير جدا، والفكرة الواحدة بنشرحها في حوالي 3 أسئلة. فانت هتخرج من الحصه دي ان شاء الله شارب الدرس وفاهم كل حاجه. مش ناقص بس غير ان انت تطبق بايدك. يعني انت طبقت بايدك انت كده خلاص الدرس معاك تمام. حاجه وقفت معاك ابعتها على جروب الواتساب اللي هتلاقيه برده ايه في وصف القناه او وصف الفيديو، هتلاقيه في الوصف كده. وبرده بتلاقي الملزمه يعني. طيب بيقول لك اوجد حل المعادلات في الاتيه في ار. بيقول لي اكس تربيع ناقص اكس بتساوي 0. طيب اعمل هنا ايه؟ هاخد الاكس عامل مشترك لان هي موجوده في الحد ده وموجوده في الحد ده. ادي اكس، اكس تربيع على اكس فيها الاكس ناقص 3 اكس لما اخد منها اكس يبقى 3 اكس على الاكس فيها 3 بتساوي 0. يعني ايه حاجه في حاجه بيساوي 0؟ يعني اما الحاجه ديت بتساوي 0 او الحاجه ديت بتساوي 0. فهعمل ايه؟ هقسم حلي لحلين. اقول له اما الاكس ديت بتساوي 0 بس خلاص مش هعرف اعمل حاجه تاني، او الاكس ناقص 3 بتساوي 0. فالاكس ناقص 3 بتساوي 0 يعني انا اودي ال 3 الناحيه الثانيه بعكس الاشاره يبقى اكس بتساوي موجب 3. في ار الصفر معايا والتلاتة معايا يبقى مجموعة الحل ايه؟ ادي م ح يساوي ايه؟ يساوي 3 و0. تمام؟ 3 اكس تربيع زائد 6 اكس بتساوي 0. اعمل ايه؟ هاخد التلاتة لقيتها والستة هنا فهقسم الستة على التلاتة فيها كام؟ فيها التلاتة. 6 على 3 فيها الاتنين، يبقى الستة بتقبل الاسم على التلاتة، يبقى العامل المشترك الأكبر هو أصغر رقم فيهم اللي هو التلاتة. واخد هنا عندي اكس تربيع وهنا اكس، هاخد الأصغر منهم اللي هي اكس. أقوم فاتح قوس 3 اكس تربيع 3 على التلاتة فيها الواحد، يبقى كده خلصت منها. اكس تربيع على الاكس فيها الاكس زائد 6 على 3 فيها الاتنين، اكس على الاكس فيها الواحد. حاول بقى تحل بسرعة. 3 اكس بتساوي 0 معناها ايه؟ هقسم هنا على التلاتة وهنا على التلاتة، مع ان خطوة ديت مش مهمة. يعني انت خلاص بص مليون اكس بيساوي 0 يبقى اكس بتساوي 0 خلاص. ما انت هتقسم هنا على الرقم وهتقسم هنا على الرقم، فصفر على اي حاجة بصفر. فاكس هنا بتساوي ايه؟ بتساوي 0. اكس زائد 2 يساوي 0، يبقى اكس بتساوي ودي الاتنين الناحية التانية يبقى اكس بتساوي سالب 2. يبقى مجموعة الحل بتساوي في ار سالب 2 وصفر. اكس اس 4 زائد اكس، اخد الاكس عامل مشترك وافتح قوس. لما اخد اكس من الاكس اس 4 يبقى لي اكس اس 3 زائد لما اخد اكس من الاكس هيبقى لي ايه؟ هيبقى لي 1. اكس على اكس فيها الواحد بتساوي 0. اما الاكس بتساوي 0 او الاكس اس 3 زائد 1 يساوي 0. اودي الواحد الناحيه الثانيه يبقى اكس اس 3 بتساوي سالب 1. اخد الجذر التكعيبي هنا وهنا يبقى الاكس بتساوي كام؟ محدش يقول لي ده عدد مركب، لا ده اكس تكعيبي لسالب 1 فبتساوي سالب 1 على الآلة. اعمله هيديك سالب 1 لان سالب 1 في سالب 1 في سالب 1 بسالب 1. يبقى مجموعة الحل
صفر وسالب 1. اكس تكعيب زائد اكس بتساوي صفر، هاخد اكس عامل مشترك، هيبقى لي هنا اكس تربيع زائد 1. خلاص بقى احل بسرعة. بتساوي صفر. الاكس يساوي صفر، الاكس تربيع زائد 1 يساوي صفر، معناها ان الاكس تربيع اودي الواحد الناحية التانية يبقى بسالب 1. لو خدت هنا بقى الجذر التربيعي والجذر التربيعي، معناها ان الاكس بقت بتساوي موجب او سالب جذر التربيعي لسالب 1. طب ده بالله عليك ايه بقى؟ ده اللي هو بقى العدد المركب. اهو لو جيت عملتها على الآلة هيديني ماس ايرور. جرب كده على الآلة كده هيديك ماس ايرور. ده معناه ايه؟ معناه ان مجموعة الحل هنا ايه؟ بتساوي ايه؟ بتساوي الصفر بس. انا مش هاخد حاجة من الجزء ده، انا هاخد الصفر بس اللي هو طلع لي هنا. جميل جميل. بيقول لي اكس ناقص 2 بتساوي اكس ناقص 2. تعمل ايه؟ انا خدت بالي ان هنا اكس ناقص 2 وهنا اكس ناقص 2. اوعى تطير مع بعض. ليه؟ لان في ملحوظه مهمه جدا بتقول لك اوعى تقسم على مجهول. ما ينفعش اقسم على مجهول في المعادله، ينفع اقسم على ارقام بس. فانا ما ينفعش اشيل هنا وهنا، فانا لو شلت هنا وهنا يبقى انا قسمت على اكس ناقص 2 ديت في الناحيتين، فانا ما ينفعش اقسم على مجهول. اعمل ايه؟ اعمل اكس ناقص 2، اقعد ديت الناحيه الثانيه بالسالب، فهتبقى سالب اكس ناقص 2. عندي هنا اكس ناقص بتساوي ايه؟ بتساوي 0 بقى. ماشي، ما انت خلاص وديت هنا ما بقاش هنا في حاجه فبقى بيساوي 0. عندي هنا حدين فيهم اكس ناقص 2 واكس ناقص 2، اخد الاكس ناقص 2 مشترك، وادي هنا هتبقى اكس لما اخد من هنا ناقص، وهنا لما اخد الاكس ناقص 2 من الاكس ناقص 2 هيبقى لي 1 بتساوي 0. اما اكس ناقص 2 بيساوي 0 وده معناه ان اكس بتساوي لو وديت الناحيه الثانيه هتبقى بتساوي 2، او اكس ناقص 1 بيساوي 0 وده معناه لو وديت الواحد الناحيه الثانيه يبقى اكس بتساوي ايه؟ بتساوي 1. جميل جميل. يبقى مجموعه الحل 2 و1. طيب اخر مساله معانا بيقول لك ايه؟ بيقول لك اوجد محيط الشكل باستخدام التحليل. طيب وهنا لقيت ان انا عامل لي هنا علامه وهنا علامه ايه زي بعض، معناه ان هنا بقد اللي تحت يبقى 4 اكس اس 2 وهنا 8 اكس. السؤال دوت موجود في كتاب المعاصر، مهم يعني. اوجد محيط الشكل باستخدام التحليل. طيب يبقى المحيط بالانجلش يبقى بي بتساوي المحيط يعني مجموع طول اضلاعه يبقى 8 اكس زائد، خلي بقى الحاجات اللي شبه بعضيها جنب بعضيها، 8 اكس زائد 4 اكس تربيع، الاضلاع اللي شبه بعضيها جنب بعضيها 4 اكس تربيع، يبقى بيساوي 8 اكس زائد 8 اكس ب 16 اكس زائد 4 و4 8 اكس تربيع واكس تربيع، هاخد منها اكس تربيع واحده. لقيت ان انا عندي 16 على 8 فيها كام؟ فيها ايه؟ فيها الاثنين، يبقى اخد ال 8 عامل مشترك. 16 على واخد الاكس كمان عامل مشترك. ليه؟ لان هنا عندي الاكس متكرره هنا وهنا، ف 16 اكس على 8 اكس، 16 على 8 فيها الاثنين، اكس على اكس فيها الواحد فمش هاخدها، زائد 8 على 8 فيها الواحد، اكس تربيع على الاكس فيها الاكس. انت كده حليت. عوض بالاكس بقى مهما كان مديك الاكس بكام، يبقى انت كده خلصت. بس واشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله في الدرس التاني.